مشاهدينا ومستمعينا الكرام، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنسبل داوود بودكاست. معي أنا داوود حرب، في حلقة نهدف فيها إلى إثراء المحتوى العربي التربوي مجددا. في حلقتنا اليوم تحت عنوان القيادة التربوية في المدارس الخاصة، يسرني أن أستضيف الدكتور طارق هرموش، مدير ثانوية سمارت كوليدج، وهي مدرسة خاصة متميزة في منطقة الحوش سور، لنتناول معا واقع التعليم في القطاع الخاص، دور المدير في تطوير المدارس، مستقبل التعليم في لبنان كذلك الأمر، بالإضافة إلى التعرف على مسيرة ضيفنا المميزة. دكتور طارق، أنا حاكي أنا وياك قبل، يجب أن نبدأ ببيتين من الشعر أو الزجل. بدي بيتين زجل هما الأقرب إلى قلب الأفندي. حبيبي دكتور داود، شكرا على الاستضافة. بالحقيقة إذا بدك بنعمل حلقة كاملة عن الزجل، لأن الزجل هو من التراث، يعني من أساسيات التراث اللبناني اللي بيرجعنا لجذورنا. فكرت بالسؤال لما قلت لي إنه بدي أسألك عن الزجل. بالحقيقة ما لقيت بيتين، لأنه الزجل متنوع جدا. يعني في عندك القصيد، عندك المعنى، عندك القرادي، عندك الموشح، عندك الشروقي، يعني في كتير أنواع من الزجل. فكل لون أو كل نوع في طعمته الخاصة، يضاف إلهم كمان إذا جوقة أو إذا تحدي أو إذا في عصبيات قبلية كانوا يعني على خلفيتها عم يتحدوا بعض. فكله هيدا بيلعب دور بقيمة البيت الشعر بس تسمعه. يعني إذا بدك تبلش مثلا بالسبعينات وقت حفلتي المشرف وبيت ميري، إلهم وقع معين الأبيات الزجلية. بس تروح بعد منها على المدينة الرياضية بيعلى الدوز، بيصير البيت الشعر هون بيتحول لحرب طائفية ولا شوي تحدي. يعني بالتحدي حتى شوي بتروح كانت على الطائفية، خاصة الاحتقان ما قبل الحرب الأهلية بلبنان. بعدين بتروح بينقطعوا فترة، بترجع على الثمانينات، بداية الثمانينات، بعدين مهرجانات بيت الدين إلى آخره. فكل حقبة وإلى الزجل الخاص فيها. طيب هلأ بهيدا الحقبة اللي أنا ما بحب بعد الحقبة الحرب. القديمة. طيب. أنا بحب الحقبة القديمة. نحن أول شيء لازم نقول لك الحمد لله على السلامة، والحمد لله على السلامة لكل اللبنانيين والجنوبيين. نحن يعني للأمانة عم نسجل هيدا الحلقة مباشرة بعد الحرب اللي صارت بال2024، وهي أول حلقة منسجلها بعد الحرب، وأنا كنت حابب نكون سوا ما قبل هيدا الفترة، ولكن شاءت الظروف هيك. طب إذا أنت هلأ بدك تختار لنا بيتين، رح أختار لك لا هلأ لهيدا الحقبة، هيدا الحقبة قليلة مش قليلة، رح أختار لك بيتين بحبهم أنا كتير. اللي هن بيشبهوا يعني الجنوب. هي أكتر من بيتين. هن في قصيدة لخليل شحرور. هو خليل شحرور من هونين. صحيح. هونين هي من القرى السبعة، وهو كان ساكن بشحور. فبيدعون على حفلة بشحور، بيقول رجعت يا شحور ليكي وعاد لي حنيني وربنا بيشهد علي، إلك فيي حنين وحب أكتر ما إلها ضيعتي هونين فيي. ايه وبيرجع بكفي كمان من اروع القصايد اللي هي، مع انه قصيدة تغزل بالقرية. رجعت اشوف بلك الدهر اثر عليكي وجعود خدودك شوي، فشر هو الدهر حردب وختير وبعدك مثل ما كنتي صبية. واو. للمستمعين والمشاهدين، هونين صحح لي اذا انا غلطان، هي من القرى اللي ما زالت، هي هلا مستعمرة، ما زالت محتلة. بسموها اسم تاني بتصور. بس هي بعدها محتلة، صح. في وأهل هونين أبدعوا بمجال الشعر ومجال الأدب بلبنان، لأنه مرات كيف بيصير في، يعني أنا هيك بقيسها للظاهرة، كيف بيصير في مرات دولة بيصير فيها حروب، بيصير فيها اغتراب، ينطلق إلى الخارج، يبدع الأشخاص ثم يعودون إلى الوطن. نحن بالعالم العربي وبلبنان خاصة عندنا ظواهر هي هجرة داخلية، مثل أهالي القرى السبع، مثل أهالي الجنوب اللي تهجروا على بيروت، أبدعوا
صح. عنا الأدمغة بتهاجر وللأسف ما بتعود بترجع بس للحنين إلى الماضي وللذكريات، مش للاستقرار. بما أنه الحديث بجر بعضه، أنا هون بدي استذكر الدكتور الزميل هشام شحرور، كمان هو بالأصل من هونين، وكان يعلم معنا بدومين التربوي باختصاص التربية بالجامعة اللبنانية الدولية وبعدة جامعات بلبنان، واستشهد بهذه الحرب الأخيرة. صحيح. كذلك نحن بنرجع نستذكر أحد الضيوف اللي كان معنا اللي هو عزيز على قلبنا، الأستاذ وداي علي أحمد، كمان استشهد بالحرب هو أفراد من عائلته بهالحرب اللي كانت كتير صعبة. يعني مثل ما بنقول باللبناني تنذكر وما تنعاد. شو بنرجع بالجنوب مثل ما كنا وأقوى؟ أنا متفائل جدا ما بعد الحرب هلأ، مثل ما قلت تنذكر وما تنعاد، لأنه كانت كتير قاسية على جميع الأصعدة، بس أنا متفائل أنه رح يصير في وضع كتير أحلى بالجنوب هلأ. خلينا ننطلق من هالتفاؤل، وتفاؤل زائد جنوب لنوصل لنشأتك. مين طارق؟ مين هو طارق؟ أنا اسمح لي كمان أقول لك طارق، مش دكتور طارق، وأنت داوود، هيك أسهل وأحسن أنا بي مدير مدرسة. أنا نشأت ببلدة اسمها مجدلزون، هي قضاء سور على يعني قبل التحرير، قبل 2000 كانت خط تماس. صحيح. وضلينا لحد فترة التحرير ما فينا نطلع على الضيعة، يعني بعد الساعة 6 بالليل ما في حد يطلع على الضيعة. بتعرف واحد بي مدير مدرسة، فدايما بيكون التوجه نحو التعليم هو اللي بيشد. هلا أنا كنت حاطط سؤال هون بعد شوي بدي أسألك إياه، هل دخول عالم التربية هو صدفة أم مخطط لإله؟ بنرجع بنسأله كمان، بس مش الظاهر صدفة. لا يعني أنتم من عائلة تربوية. أنا بي مدير مدرسة، وكان يعني كنت أنزل معه أنا على المدرسة كل يوم. وبي بفيق من الساعة 7 كل يوم، من الساعة 7. وما ونحن بننزل بالسيارة، شو ننزل مشي. صحيح. والمدرسة بعيدة والسيارة كانت بيجو 404 من اللي ما بتدور الصبح، ندفشها كل يوم الصبح. فكنت انزل معه كل يوم الصبح على المدرسة. وكنت عيش معه جو الإدارة، يعني معه بالإدارة جوا. فكنت يعني حتى الإدارة لما بلشت بالإدارة ما كان جو جديد علي، لأنه كنت عايشه كل يوم. بيقولوا خلقت بالإدارة؟ والله فيك تقول هيك شيء. يعني كل يوم كنت انزل معه على المدرسة. يعني وقت التسجيل كان شو بدي أعمل، يعني بعدني صغير بالصيفية نقعد بهالمكتب مع الوالد، اقعد معه هول الملفات القديمة اللي بينطووا بهالشكل، والدفاتر الكبيرة اللي 3 أمتار. أوكي. أول ما فتحت المدرسة سمارت كوليج ببالي إنه هالدفاتر بدي أشتريهم، رحت اشتريت منهم. برمت ما لقيت منهم بالمنطقة، رح جبتهم من بيروت. والله السجل الدوام والسجل كلهم جبتهم. وبعد موجودين عنا بالمدرسة. فما بعرف إنه بس يرتبط الإنسان بذكرى معينة بيحن لها وبيحب يرجع لها. وبتحس في أثر لهيدي يعني التجربة اللي عشتها مع الوالد بمسيرتك المهنية وبحياتك اليوم، ولا صارت أثر بعيد من الماضي؟ هلأ أنت بلشت بالزجل. ما هو أنا حبيت الزجل من وراء بي كان دايما يشتري هو الشرطان، كان بعدنا على الكاسات يشتري شرطان الزجل وأنا أقعد أتسمعهم. وحبيت اللغة العربية كمان من وراء، لأنه بي معه ماجستير أدب عربي. بعدين توجهت على الرياضيات. يعني أنا خلصت بسنة أظن 94 خلصت ليسانس رياضيات بالجامعة العربية. وقتها بنفس السنة طلبوا دار معلمين أساتذة الرياضيات، دار معلمين متوسطة. فأجت قال لي بي روح أقدم عليها. قلت له أنا بتعرف الواحد بس يكون متخرج وجايب نتيجة منيحة بيكون عم يحلم. قلت له أنا ما بعمل إلا أستاذ ثانوي. قال لي يا بي روح أعمل أستاذ متوسط هلأ، وبعدين لما يصير دورة كلية تربية بتروح. فأجيت والله على الدار معلمين التوسطى، يعني تنفيذا لرغبة بي، ما كنت مقتنع فيها. هاي أو عملتها بالنبطية وقتها لدار المعلمين. ما زال قائم دار المعلمين. بعد وهذيك اليوم مرقت من حده. استذكرت عملناها 2 سنين هون بدار المعلمين. رجعت بسنة 2004 صار دورة تثبيت على الثانوي، وكنت أنا
بسلك التعليم الابتدائي. يعني إذا بدك تحكي عن مسيرتي التربوية، أنا علمت كل المراحل من الأول ابتدائي للترمينال. كتير حلو. على فكرة هن الدور المعلمين هن شيء جزء إذا بدي أقول من خطة كتير كبيرة كانت معمولة للنهضة بالتربية بلبنان، لأنه كان زمان كان في كلية التربية ببيروت بس، فطلعوا بفكرة دور المعلمين وتوزيعها إذا بدي أقول بالأطراف أو المناطق الأقضية كرمال ينهضوا بالإكيب الطاقم التعليمي، يأهلوه تربويا حتى يصير بالمدارس. لأنه إذا ما نطلع بالحقبة التربوية اللي قبل هيدي، قبل دور المعلمين، كان مجرد لامتلاك هيك شهادة بالسبجكت ماتر أو مادة الاختصاص أنت مؤهل أنك تفوت تتعلم. هيدي مشكلة المشاكل، هاي مشكلة المشاكل وما زالت قائمة وبكتير من الدول مش بس بلبنان. يعني أنا معي ليسانس رياضيات، هالليسانس رياضيات أبدا ما بتخولني أن يكون معلم رياضيات، لأنه اللي بنتعلمه بالجامعة مختلف كليا عن اللي بنحتاجه بمجال تعليم الرياضيات. من هون خلقوا اختصاصات التعليمية بالزبط. تعليم الرياضيات، وللأسف بعض منهم صار تجاري ببعض الجامعات الخاصة، ولكن بعدها كلية التربية بلبنان محافظة على هيدي الصفة انه عن جد اللي بده يعمل استاذ لازم يتخرج من كلية التربية. وانا بالادارة كنت مثل بقول بحبش عليهم هولي اللي بيكون معه كلية تربية رياضيات وعلوم للابتدائي، انا بعطيهم اولوية بتقديم الطلبات. صحيح. هلا انا يمكن عندي انحياز لكلية التربية لانه خريج منها هيدي بالدرجة الاولى. كفيلنا عن مسيرتك لأنه خلصت بسنة أكيد غنية كتير. خلصت دار معلمين بعد سنتين، تعينت بالضيعة عنا بمجد السون، كنت علم ماث وفيزيكس وكيمستري بالتسعينات بال95. ما هو دي ما قبل دكتور طارق، هو ما قبل المناهج الجديدة، قبل المناهج الجديدة صح. إن المناهج الجديدة نزلت بسنة 98، ب98 شاركت فيها أنا المناهج الجديدة بمادة التكنولوجي. وقتها بعدني ذاكرها لهي المادة، كان لك كتاب صغير موزع على الحلقات حتى الابتدائي يعني. وقتها عملنا دورة بزحلة ثم تم إهماله بطلوا يعطوه صح المدارس. مع أنه مادة مهمة يعني مفيدة جدا كانت، لأنه المحتوى اللي لها كتير غني. بعدين مثل ما قلت لك بسنة 2004 عملت كلية تربية. بعد ما نجحنا بالامتحان مجلس الخدمة رجعنا ضليت بهيدا المجال، أكيد بالتوازي مع العمل بالتعليم الرسمي. كنت أعلم بالخاص وكنت مستلم إدارة تربوية بإحدى المدارس الخاصة بجنوب. رجعت استلمت إشراف بمؤسسات أمل التربوية، واستلمت إدارة تانية كمان لحد ما أسست برنامج الآي سمارت اللي هو برنامج الحساب الفوري. ورجعت كمان شو اسمه صار في نوع من التعاون والشراكة مع شخص كتير بيعني له وكتير بعزه، هو الحاج علي جابر، لحتى أسستوا مدرسة خاصة بمنطقة. أحكي لك قصتها هيدا، مش عارف إذا بتحطها أو بتقصها. لا منحط اللي بدك إياه. وقتها كنت قاعد بالقهوة عم بشرب قهوة، قاعد وأنا ديما بس كنت قاعد بكون عم بشتغل على الكمبيوتر، إلا بعيط لي شاب لو سمحت عايزينك. بعرفه شاب صديق يعني. قال لي في الحاج علي جابر بتعرفه؟ قلت له إيه بعرفه، بس معرفة كانت سطحية، وأنا كنت من النوع اللي عندي طموح كتير عالي بالتربية، يعني إنه إذا بدي أعمل شيء مرتب. فإجا قال لي في الحاج علي عم فكر يعمل مدرسة. أنا ما بعرفه وقاعد بقهوة شعبية، قلت إنه يعني عادي. قلت له إيه جيب $5 مليون واحكيني. ضلت ماشي، قطعت مسافة يمكن شيء نص كيلومتر إلا رن لي قال لي ارجع الموضوع جدي. رجعت قال لي إيه موافق. قال لي لو تقول له أقل من هيدا الرقم يمكن ما كان يوافق معك، لأنه جاي بدي أعمر شيء مميز. ب10 دقايق اتفقنا، لأنه نظرتي للصرح التربوي اللي بدي يتعمر ونظرة المستثمر كانت متقاربة جدا. عمرنا مدرسة كلفت 20، فعملنا مبنى كتير لازم تكتبها بالهيستوري اوف ذا سكول يعني. هاي القصة يعني الانسيدنت اللي صارت بينك وبينه هي شيء كتير مهم. انت بتآمن بالصدف ولا بتآمن مثلي بهندسة الأحداث؟ والله هي صارت هيك. أنا رأيي هاي هندسة أحداث، إنه أيوة إنه تلتقوا وتتفقوا، ومنسميها بالإنجليش you clicked
واتفقتوا ومشيتوا. وهلا سمارت كولج يعني خلال كم سنة مع العلم، هلا رح نرجع لهذا الموضوع، انه مع العلم انطلاقتها كانت يمكن باصعب السنوات اللي مرقت على لبنان وعلى القطاع التربوي تحديدا باخر 5 سنين. شو بعد طارق مشي pathways بمسيرته المهنية؟ شو كان عندك بعد دروب سلكتها؟ هلا أنا إذا بدك أنا كتير مشتغل، أنا أعطيتك الأشياء يعني المين لاين. هلا على جوانب المين لاين أنا اشتغلت بالتدريب. مين على أنا بدي الجوانب كمان. ايه. دربت بلبنان ودربت خارج لبنان، يعني دربت بالعراق، دربت بدبي. عامل يختلف التدريب عن التعليم ويختلف عن الإدارة. ايه فرق كبير أكيد. صح، بده مجهود خاص. اشتغلت، عملت كتب رياضيات، عامل سلسلة كتب رياضيات، وهلأ عم بعمل سلسلة جديدة عم جددها عم بعمل سلسلة تانية مختلفة كليا عن السلسلة الأولى. اشتغلت مع كتير مراكز تربوية، اشتغلت مع المركز التربوي اللبناني للبحوث والأنماء. كنت عضو بلجان الامتحانات الرسمية خلال هاي الفترة، يعني من فترة. اشتغلت على المناهج الجديدة. اشتغلت على المناهج الجديدة. المناهج 2008 كمان لما كانت بدأت تتطور، تتذكر عملوا شيء وقتها، اشتغلت عليهم. وهلأ كمان شو يعني انت قد تشهد نقلتين نوعية للمناهج 97-98 وهلأ. وال2008 صار في حركة صغيرة مع العلم انه بغير بلدان حدا مثلك مشتغل ما يقارب 30 سنة بالدومين التربوي. صدق مش عددهم؟ ما هلا انا عمدهم بشكل والله مش عددهم. صح، بيشهد على 15 تجديد للمناهج. بس انت 2 ويعتبروا انجاز. يعني الحمد لله محظوظ. الحمد لله. انا بدي صارحك بشيء قبل ما نبلش بالمحاور تاعول الحلقة الأساسية. أنا وقت فكرت باستضافتك كمان في انسيدنت بس صارت جوات عقلي، إنه أنا فكرت إنه بدي أحكي المشاهدين بهذا البودكاست، بهذا البرنامج، واحدة من هالحلقات، نظرة وعمل والعقبات اللي بتواجه المدير تحديدا بالمدارس الخاصة. كنت أنا كداود بدي أحكي، بس قلت إنه أنا إذا بدي أطلع أحكي رح تبين مثل لكتشر أو محاضرة، رح لهم نحن هيك منفكر، هيك بيصير معنا، هيك منواجه عقبات، هيك منحلها، هيك رح يصير. فقلت ما ليش إلا طارق. أنا حاضر. قلت إنه يعني بعتقد تجاربنا صح، أنا يمكن أصغر منك بالعمر وبعدها تجربتي يعني جونيور إذا بدول إكسبيرينس. حبيبي اسمك سابقك الله يخليك. بس قلت طارق يعني he's gonna speak my mind مثل ما بيقولوا بالإنجليش يعني، وبعتقد كتير نظرتنا للمواضيع متقاربة بكتير من المحلات. فقلت لا، ندق لدكتور طارق بيجي وبيحكي لسان مثل ما بيقولوا باللغة العربية لسان حالنا، المدراء المدارس الخاصة شو بيصير معهم، يعني بيحكينا اياهم وبيعرف كمان الجمهور، لأن احنا جزء كبير من جمهورنا هن أهل، هن معلمين بالمدارس الخاصة وهن تلاميذ بالمدارس الخاصة. طبعا أكيد لا انتقاص للمدرسة الرسمية، أنا قريبا رح استضيف أحد المدراء يعني بثانويات الرسمية وبنحكي كمان هن عندهم عقبات مختلفة شوي عننا وفي اشياء مشتركة. فإذا بدنا نحكي بس هلأ بالمدارس الخاصة، شو الدور اللي بيلعبه المدير بالمدرسة الخاصة؟ هل هو كل شيء ولا مش كل شيء؟ سؤال كتير متشعب وكتير أساسي. والإجابة عليه رح تكون يمكن بحكم أنا المراحل اللي مرقت فيها. أول تجربة اللي إلي كانت مدير تربوي. مدير تربوي كانت يعني ما بنصح فيها أبدا أنه يكون بالمدرسة مديرين، مدير إداري ومدير تربوي، ما بتركب. لأن المدير التربوي بده يشتغل education والمدير الإداري بده يشتغل نظام وحضور وغياب وهكذا. بلكي المدير التربوي بيعرفش إدارة، بيعرفش، لازم يتعلم. هاي نظرتي كمان. ما بتركب انه يكونوا اثنين. قلت لك نظراتنا متقاربة يعني. لازم يكونوا اثنين. هلا المدير يعني انا كتجربة مثل ما بقولوا فول باكج إدارة، انا مسميني بصور المدير العام، لانه الفكرة كانت سلسلة مدارس سمارت كولج، مش بس مدرسة واحدة. يعني عندنا واحدة وبلشنا بتنتين معها، بس رجعنا خلال الحرب
شوي عملنا يعني هلا قبل 2024 ايه في مدرستين كنا ماشيين فيهم بقوة يعني. فالفكرة انه سلسلة مدارس سمارت كولج بلبنان وخارج لبنان. لما استلمت هيدا البوزيشن واستلمت كل المهام الإدارية، صار في احكيك اكثر عن مدى اهمية انه يكون المدير الاداري هو ذات المدير التربوي، لانه بتبعد عن البيروقراطيه. حتى لو كانت نائبه صار في نوع من البيروقراطيه، هذا بدي اقول لها وهذا بدي يعني بتبطل اتخاذ القرار. انت مع السنتراليزيشن يعني مركزيه القرار. طبعا مع مركزيه القرار يضاف الى التفويض. اي ديليجيشن. ديليجيشن كتير اساسي وانا بعتمده كتير بشغلي. وانا كمان شفت قلت لك استاذ محمد كوبي بيست. ايه انا مثلا في عندي المنسقين لهم دور كتير قوي بالمدرسه. هن صلاحياتهم كيف؟ صلاحياتهم صلاحياتهم معهم فل يعني. صلاحيات المدير معطيهم اياها بالماده اللي لهم. كل الشيء بدنا يعملوه معهم الصلاحيات اكيد. بس نحن عنا بالمدرسه كل نهار جمعه اجتماع تنسيق. بمجلس التنسيق بناخذ القرارات العامة اللي هن بياخدوها مش أنا باخدها وبتروح على التنفيذ. فكل أسبوع بيكون عندنا اجتماع لمدة 2 ساعة من أجل التخطيط لمستقبل المدرسة. ومساقبة أنه أنا عندي اطلاع بكل المواد الدراسية تقريبا. يعني بقدر أحكي باللغة العربية، باللغة الإنجليزية، باللغة الفرنسية، بالرياضيات، بالعلوم، بالمواد الاجتماعية. عندي فكرة عن الكل، فبقدر ناقشهم بالمواد اللي هن منسقين عليها وبقدر أعطي رأيي. فهون مثل ما بنرجع لنفس النقطة إنه لازم يكون المدير تربوي. وإلا ما بيكون مدير، بيكون HR. حط HR ويشتغل توظيف وحضور وغياب ومحاسبة. عندنا HR بالمدرسة نحن. بس المدير لا، بده يكون تربوي. من كان تربوي ما فيك تسميه مدير. تركبش ما بتركب. وين الوجه الإداري تاني غير موضوع التوظيف والدوامات؟ هلا إذا بدي أحكي لك أنا يومياتي مثلا. عندك الأهل اللي أنا بحبهم كتير يعني. وما بتكمل المدرسة بلا الأهل أكيد، بالإضافة لروح المدرسة هن الطلاب. بس الأهل بتكون مشكلتهم بتنحل مع الناظر أو بتنحل مع الأستاذ أو مع المنسق. لا إلا بدنا نشوف المدير. هيدي بتاخد لك جزء. إذا ما كان عندك communication skills يبعد الله. طبعا. فالأهل بشوفهم ودايما بياخد منهم يعني. دايما آراءهم بتساعدني بتطوير المدرسة دايما يعني. أكيد في بتختلف قد نسبة الاستفادة من الآراء. بس دايما كل لقاء مع الأهل بستفيد منه بشيء بالنسبة. لأنه بالنهاية هن يعني وقت اللي بقول لهم أنا للأساتذة، وقت اللي بيجي ولي أمر اللي عندك على المدرسة ما عنده وقت، هالوقت الفاضي لحتى مشوار من البيت ويجي لعندك ليحكي معك. مش جاي لحتى يقهر فيك، جاي لأنه عنده حاجة. صحيح. وهيدي الحاجة مرتبطة بابنه، وانت أصلا إلك مصلحة ابنه، فأنتوا وياه عندكم نفس المصلحة. هذا اللي بنقوله تماما. عندكم يعني mutual benefit إذا حلقتوا هاي المشكلة. فإذا تعرضتوا كمان مش بس أنتوا رح تختلفوا، مش بس أنتوا رح تضر ما يسمى السياق العام للعملية التعليمية، كمان رح نضر التلميذ. دخلك مثل ما بيقولوا شو نمط قيادتك الشخصية، وهل هو ذاته نمط القيادة بالمدرسة؟ يعني أنت إذا عندك شغل مثلا، هلا نعرف عندك كنت عم تشتغل بالسمارت مثلا ماث، نفس نمط القيادة قيادتك بالبيت نفس نمط القيادة بالمدرسة. لأنه أنا بلاحظ في ناس نمطهم بالحياة شيء، بس لما بيكونوا professionally بالمؤسسة اللي عم يشتغلوا فيها وعم بيتابعوها بيكون عندهم نمط قيادي مختلف. انت مثلا ذكرت لي انه بتحب الديليجيشن او بتشتغل بالديليجيشن. في ناس مستحيل يقبلوا الديليجيشن. هيدا اللي بيكون مش ما عنده ثقة. ليك حتى بلا نفوت بالاسماء القائد السلطه والقائد بلا ما فوت بها الاسماء اللي بناخدها من الكتب. حتى لك انا شو بعمل وانا وياك بنعطيها اسم. يلا. أنا عنا بالمدرسة المدرسة عنا نظامها الهيراركي اللي لها مؤسساتي. يعني كل واحد عارف دوره وله وصف وظيفة خاص فيه، وفي بروسس بتحكم العلاقة بين موقع وظيفي وموقع وظيفي تاني. يعني أنا مثلا رئيس قسم، الناظر عنا بالمدرسة اسمه رئيس قسم لأنه عنده صلاحيات أكتر من ناظر. يعني هو شبه مدير. يعني في بعض المدارس بتسميه مدير حلقة، بعض المدارس بتسميه ناظر، أنا بسميه رئيس قسم اللي هو بيجمع ما بين الاثنين. هيدا عنده صلاحيات والمنسق عنده صلاحيات. في علاقة بتربط بيناتهم اسمها بروسس.
أنا بعرف البروسيس، والرئيس القسم بيعرف البروسيس، والناظر بيعرف البروسيس، والبروسيس بتحكم بين الكل. يعني البروسيس بتقول انه المسابقه بتمشي بهيدي الطريق، متابعه الغياب بتمشي بهيدي الطريق، متابعه مراجعات الاهالي بتمشي بهيدي الطريق الى اخره. فهيدا كله بيمشي بحسب النظام المؤسساتي. انا واجبي ودوري حافظ على هيدي انه تمشي هيدي البروسيس بشكل صح، وصيانتها وتطويرها بناء على التجربه على الارض. أنا بحترم المواقع الوظيفية لكل الموظفين بالمدرسة، وبحاسب الأشخاص، عفوا على كلمة محاسب بس لازم نقولها، بناء على الوصف الوظيفي والبروسيس اللي هي بتحكم علاقته مع بقية ستيك هولدرز إذا بدي أسميهم. فمنبلش من هون، ما بياخد قرار لأنه إجا عبالي أخذ قرار أو لأنه غلط. أنا ما عندي حدا بيغلط، عندي حدا بيخالف الوصف الوظيفي او البروسيس اللي كذا. حتى هيديك اليوم يعني مثل هيك بيشبه هيدا الحكي. اجا ولي امر صف بنص الطريق، فتح على المدرسة صف بنص الطريق. هلا بدي احكي معه، ما بدي اجرحه بالحكي، وبالنهاية بدي وصل المسج لإلي. ما قلت له ليش عملت شي غلط، قلت له صفتك هون خالفت النظام. يعني في نظام بيحكم. نفس الشيء الأستاذ، ما بقول له هالشغلة اللي عملتها صح أو غلط، بقول له هالشغلة اللي تحكي عن المسؤول قبل الأستاذ. يعني أنا ما بقول له صح أو غلط، خالفت أنا مش واجبي أنا أنه صلح للعالم، أنا واجبي أحفظ مثل الرئيس الجمهورية أحفظ الدستور، أحفظ هالنظام. يعني أنا بقول له للرئيس القسم أنه أنت عملت هيدي الشغلة، وهيدي الشغلة مش هيك بنشتغلها، مخالفة لآلية العمل. يعني بطل مضطر يدافع عن نفسه. يعني ديما بس توجه للواحد انتقاد دغري بياخد موقف دفاعي. يعني انت قيادتك هي نحن مسميها قيادة توجيهية وصفية، لأن نحن حتى بالملاحظات اللي بنعطيها للتلميذ بنميز بين الديسكريبتيف إذا بدي أقول اوردرز، وبين الاوردرز العادية، عمل هيك وسوي هيك وممنوع هيك. لا أنا ما بعملها. انت بتعطي description للأكشن بالضبط. which is more fair، يعني عدل أكثر هيدا الموضوع وتوجيهي. بغض النظر انت لما تقول لشخص انت عملت شي صح او عملت شي غلط، انت عم توجهه. عفوا عملت شي مخالف او غير مخالف نحن سميناها هلا. بدي اعطيك مثل هون بسيط، مثلا بالنسبه لمسابقه الرياضيات، بس بدك تصلح السؤال، ما بتقله صح وغلط، بس بتقله صح وشو نقاط القوة، وغلط اللي هي فيدباك. أحسنت، هيك سبقتني. أو الغلط إنه شو الغلط وكيف يصححه. فهيدا هي الأمور. وهيدا بيناسب الوضع الإداري إذا بدي أقول هلأ حاليا بهيدا القرن 21، ولا القيادة التقليدية. هلأ كتير كتب أنت عم تحكي عن القيادة، يعني كتير كتب تحكي عن القيادة التقليدية، بعدها موجودة. عندك ليش في أهل أنا بجعل وتلاميذ ومعلمين وبعض المدراء كلهم ستيك هولدرز، في جزء بفضل القيادة التقليدية. صح. ليش؟ في ناس بيحبوا إنه مثل ما بيقولوا مثلا هيك القط بيحب خناقه. في ناس بيحبوا انه يكون المدير عنده هالتجهم وهالغضب في ناس بتحب هيك، ما بعرف ليش. وفي ناس انتبه، في ناس بتحب يعني مش بيعتبروها مور افكتيف. يعني هو ببررك يا ما انا سائل اكتر من حدا، انه مرات بيجي استاذ او ناس بيقول لك انا معود بالمدرسه الفلانيه يقولوا لي اعمل هيك وبعمل هيك، بس انت بتقول له ليه؟ بقول لك انا هيدي اخذني على نمط القياده بالعالم العربي. مشكله كبيره هيدي. اذا بدنا نفكر، نحن عندنا مشكله بالمناهج التربويه بشكل عام، ومشكله بالعقليه ذهنيه المواطن العربي، لانها نابعه من نمط قياده مرتكز على لا ديمقراطية. إذا بدنا نقول، بديش أحكي أكتر من هيك، لأنه هيدي قبل بمقدمتك قلت بتروح للعالم العربي. بكتير من الدول العربية ما في حرية بالتفكير. لما ما يكون في حرية بالتفكير بيصير نظرة المواطن لكل مؤسسة نظرة تبعية. يعني أنا خلص لازم أمشي مثل ما بيقولوا لي. بتحس أنه لما هلأ أنا سألتك عن القيادة وأنماطها، بتحس هالقيادة التقليدية
بعدها موجودة بالقطاع الخاص؟ موجودة. وشو الفرق بين القيادات اللي انت بتشوفها؟ انت بتعطى كتير بالشأن التربوي بلبنان، شو الفرق بين القيادة التربوية بالقطاع الخاص والرسمي؟ يعني انتو حكينا كيف تميزوا حالكم، شو اللي بيميز هالمدراء؟ حتى أول شيء في فرق أساسي بين كل المدارس الخاصة وكل المدارس الرسمية، أن المدارس الخاصة قرارها بإيدها. المدارس الرسمية ما فيها تاخذ قرار غير لا ترجع للمنطقة التربوية، والمنطقة التربوية مرات بيكون الأمر بيحتاج لحتى يرجع لوزارة التربية. ففي هناك قوانين بتحكم وبتحد من صلاحيات المدير. يعني هيدا أول فرق بشكل عام ما بين المدارس الخاصة والمدارس الرسمية، البيروقراطية. أوكي. الفرق الثاني اللي هي إنه المدارس الخاصة في عندها يمكن مش لازم احكيها هيدي، بس في عندها ربح وخسارة. يعني بتفكر انه انا التلميذ عندي هو زبون. خلينا نوصل الفكرة صح للمستمعين والمشاهدين. اللي بفكر بربح وخسارة he's adopting the business like atmosphere. نحن منلا البزنس like atmosphere هو واحد من اهم الابروتشز اللي ناجحة بالعالم، حتى مع النيرسري. انت هلا اذا فاتح نيرسري وهدفك تهتم بالولاد الصغار، طب انت هيدا النيرسري بدك اياه تخسر حتى أكيد تسكر؟ لا اكيد لا. انت ما بتسترجع تقول انه والله هدف، انت الهيدن هدف. انا هون يمكن بدي نكون واضحين اكتر. ليه ما بدنا نسترجع نقول هيك؟ ليه بيقولوا لك انت مدرسة تربوية. صح، انا تربوي، والتربية قبل كل شيء. يعني قبل كل شيء طبعا. قال الحج علي وقتها بعدني متذكر اول ما فتحنا المدرسة، قال لي هيدي المدرسة هدفها نعمل ما نجيب مدرسة عدد على المدارس اللي موجودة بجنوب. انه كانوا والله 50 مدرسة صار 51. هدفنا انه نعمل مدرسة متميزة تقدم خدمات متميزة، وبعدين بنفكر بالربح. قال لي انا عامل انا بزنس مان. أنا أكيد عمرت هيدي المدرسة وحاطت هالمبالغ لحتى أربح for profit، بس مش الهدف الأساسي هو الربح. الهدف الأساسي نعمل شيء مميز، شيء العالم تحكي فيه، شيء بيرفع بالشأن التعليمي بالمنطقة، وبيجي وراه الربح لحاله. معنى هذا المقصد، إنه أنت المقصد بالتحديد إنه إذا الواحد عن جد فكر business like atmosphere واشتغل بهيدا البزنس like atmosphere لكل ستيك هولدرز. ما إذا ربحت المدرسة مش بس عم نحكي مدين، كلهم ربحوا. صح 100%. ما الستيك هولدر نمبر 1 هو مين؟ تلاميذ. نمبر 2 الأهل، عم يجوا هالستيك هولدرز قبل المعلمين وقبل المنسقين وقبل النظار بعد شوي. مزبوط ولا لا؟ 100%. فاللي كنت عم تقوله أنت 100% صح. المدارس الرسمية مش موجود. مش عم قول إنه ما عندهم اهتمام بالأهل، عندهم اهتمام، وعندهم اهتمام بالطلاب، وعندهم اهتمام بالمعلمين، بس ما في عندهم شيء يخافوا عليه. انه انا موظف بقبض معاشي اخر الشهر، بعلم يعني انا معظم او كل المتعاقدين عندي بالمدرسة اللي هن بتعمل المتعاقدين اللي انت بتجيبهم ناس نخبة. صح. هن من المدارس الرسمية. من المدارس الرسمية كمان. وانا بعدني بالمدرسة الرسمية لهديك اليوم. ولكن عم اقول لك انا كإدارة عم بحكي، مش عم بحكي كتعليم. كإدارة المدارس الخاصة عندها حرية اكتر، عندها شيء تخاف عليه أكتر من وأكيد مش كل هذا الحكي ما بينطبق على كل المدارس الخاصة ولا بينطبق على كل المدارس الرسمية. بس هيدا عامل بيلعب دور ما بين حرية أو نمط القيادة بالمدارس الخاصة ونمط القيادة بالمدارس الرسمية. رح نحكي شوية أرقام بعد شوي بتبين أكتر هيدا الموضوع وهيدا الفروقات بالتحديد بين القطاعين. بس قبل واجهت شيء، مش واجهت، خليني ارجع اعمل بارافريز للسؤال. شو هي العقبات اللي واجهتها انت وعم تبلش بهالمشروع اللي هو سمارت كوليدج؟ انت حتى اقول لك اول كيف بلشنا. نحن بلشنا فانكشنينج اول عام دراسي كان 2019 2020 صار في ثورة 17 تشرين. صح. بتبلش بايلول تشرين 2019. بتبلش انت بايلول، بتبلش تسجيل تعليم باول 10. صح. وجه أول ما استقبلتنا نحن وفاتحين الثورة. خلصت الثورة ما خلصت، ورا الثورة إجت شو؟ الكورونا. صح. ورا الكورونا أو مع الكورونا إجت أزمة البنوك وقفت الكورونا شوي، خفت ما بعرف ليش بقدرة قادر. استمرت أزمة البنوك وبعدها مستمرة وتبعاتها وما أدراك ما تبعاتها. وصلت عنا القسط اللي عنا نحن بالمدرسة، مدرستنا غالية. القسط عنا $3500.
الأصل $3500 يوصل عندك $350. صحيح. إيه هالقد كان. نفس العقبات واجهها. بعدين اجتك قصة الحرب، والحرب مش هالشهرين. نحن بمنطقة صور وانتم بالنبطية سنة وشهرين. الحرب سنة وشهرين. صحيح. الناس بتفكر من الحرب بس شهرين. من أكتوبر. نحن عايشين الحرب من أكتوبر. فيعني 5 سنين ونحن فايتين هلأ بالسنة السادسة، ولا سنة ارتحنا ستيبل. فإذا هو كلهم كانوا عقبات. ورغم هيدا كله يعني مثلا مدرسة خاصة بس تفتح، إذا فتحت وتسجل فيها 250 تلميذ 300 تلميذ بيقولوا هي مدرسة ناجحة. نحن فتحنا أول سنة تسجل لنا 800 تلميذ. ففتنا كتير يعني في كتير اشياء مؤسسينا ساعدت بالانطلاقة القوية. اجت كل هيدي العقبات وقدرنا انه بسنة هلا 2024 25 صار عنا 1500 تلميذ. السنة الماضية وقفت تسجيل على 1450 تلميذ، وفي بعض الصفوف ما كنت عود استقبل فيها طلاب لانه نحن حاطين نظام. شو الأسباب إنه هيدا التميز إذا بدي أقول بالانطلاقة؟ قبل ما نحكي عن العقبات الحمد لله أنا عندي اسمي بالمنطقة في العالم تعرفني، والمدرسة الخدمات اللي فيها كتير مميزة. يعني بكرة إن شاء الله بننزل أنا وياك بتزورنا، في كتير خدمات بالمدرسة. المنهج اللي حاطينه كتير بيدمج ما بين الأنشطة وما بين التعليم. يعني الأهل بيحبوا المدرسة والطلاب بيحبوا المدرسة، بالإضافة للبناء المدرسي اللي هو متميز. شو أكتر قسم بتحبه؟ عطينا تفاصيل عن هالأقسام. يعني شو أكتر قسم بتحبه عن جد؟ أنا كلها بحبها للمدرسة. طيب من البوابة للمسابح. بس أنا هلأ إذا بتضيعني بالمدرسة بتلاقيني بقسم الروضات مثلا. بتحب قسم الروضات؟ بتلاقيني هونيك، لأنه أنا لما جيت على المدرسة كان واحد من الدريمز that I had لما كنت بعلم بالجامعة education. كنت أعطي كتير كورسز إلها علاقة بالرول اوف بلاي مونتيسوري، الأشياء اللي إلها علاقة childhood education. فوقت جيت طبعا كان عنا قسم روضات جدا ناجح أكاديميا، بس قررت وقتها أعمل شيء اسمه قصر الروضة. كان في مشروع ببالي أعمل شيء اسمه قصر الروضات، قصر الروضة. يعني طبعا اخترت له اسم تاني لاحقا، بس عملته لهيدا القصر الصغير اللي هو لحد ما مدرسة صغيرة منفصلة تعنى فقط بشؤون هال3 صفوف أو 3 سنوات، مع كل الفاسيليتيز اللي لها علاقة بنشأتهم إذا ما نسميها. لأنه أنا بالنسبة إلي كنت عمول للأهل هديك اليوم إنه الطفل 90% من نموه وبناءه العقلي بيصير بهال5 سنين، سنة من 0 ل5 نحن منقلها علميا. و neural connections عنده. وأنا بقولهم لطلابي إنه the human brain بهالسنين بيكون is wired up و is wiring is turbo ماشي وعم يتفتح وعم يتعلم learning by observation. فلازم يكون حول هيدا الولد كل المستثيرات الحسية، كل الانبوت اللي بدك تعطيه سواء واعي لهيدا الانبوت أو مش واعي هو عم يكتسبه من دون realization. فقسم الروضات عندك شو هلا بعد شوي بذكرني حتى نحكي عن هيدي قصة كيف بيتعلم الولد. إذا مش عارف إذا خاصة بالقيادة التربوية ولا لا، بس فينا نحكي عنها شوي. مثلا أعطيك مثل اللي أنت قلته أنا بأيده 100%. نحن بنقول عن الذكاء نوعين: ذكاء فلويد وذكاء جريستالايزد. الذكاء الفلويد هو اللي بيقولوا خلقة الله، طالع لخاله مخوال. هذا بيسموه خصوا بالجينات وخصوا بالدي ان اي وخصوا كيف خلق. في heredity factors يعني whether we like it or not. يعني هذا الذكاء الفلويد موجود عند كل الناس بحدود، موجود عندي بنسبة معينة، موجود عندك بنسبة معينة، موجود عند محمد بنسبة معينة، كل واحد موجود عنده بنسبة معينة. ما بعد الولادة بيبلش يتشكل الذكاء الكريستالايزد انتليجنس. الكريستالايزد انتليجنس أهم عامل بتساعد بتنميته هي البيئة الغنية اللي هي تفضلت وحكيت عنها حضرتك. كل ما كانت البيئة غنية أكتر كل ما هالكريستالايزد انتليجنس
قوي. وبصير كمان الفلويد انتليجنس اكيد لعنده حدود معينه بينما، وكمان بيتاثر بالبيئه الغنيه. هيدي البيئه الغنيه اللي بتشكل كريستالايزد انتليجنس اللي هو بنستعمله بحياتنا اليوميه. يعني انا بحاجه للفلويد انتليجنس وانت بحاجه للفلويد انتليجنس، بس بشغلنا بحياتنا بحاجه للكريستالايزد اكثر من الفلويد انتليجنس. فهيدي هي النقطه اللي انت عم تحكي عنها، انه اهتمامك بالروضات لحتى تشكل هيدي البيئة اللي فيها جميع المثيرات الحسية، أو قد ما قدرت تجمع فيها من المثيرات الحسية اللي بتغني دماغ وبتؤدي إلى تشكيل وصلات دماغية أكتر، بتكون رائعة هيدي عم تبني هيدي رائعة حلوة كتير يعني. إيه، فأنا حبيت اهتمامك بالروضات. أنا بهتم بالروضات. أنا عندي بالمدرسة أقسام: القسم الإداري اللي هن المحاسبة والنقل والمكتبي إلى آخره، وفي عندك القسم الخدماتي اللي هن النقل، حديته هونيك لازم أقدم مع الخدمات، الخدمات والحراسة والناظر الملاعب وكذا. وفي عندك القسم الإداري الثاني اللي هو رؤساء الأقسام، وفي عندك القسم التربوي اللي هو المنسقين. بس تضيعني بتنقلني بالمنسقين. إيه. أوكي. يعني أنا هيك يمكن تقسيمتي غير، يعني أنا عندي المدرسة مقسمة، حتى الفانكشنز مقسمين بالشكل وبالمضمون جغرافيا. أوكي. لا نحن مش هيك. نحن عندنا مثلا الطابق الأرضي هو أعمال إدارية، الطابق الأول هو أعمال تربوية. يعني بتلاقي كل منسقين بنفس الطابق اللي مكتبي موجود فيه. نحن مستحيل تلاقيهم للمنسقين. لا أنا لأنه بيكونوا بين هالصفوف معظم الأحيان. أنا مفرغهم. أنا مفرغهم للمنسقين. في جزء كبير عنا مفرغ. طبعا شيء طبيعي يضلوا بين الصفوف. وقت اللي بدي يعني بروح عند مكتب منسقة العربي أو منسقة الرياضيات أو منسقات العلوم، منسقين العلوم أو الإنجليش إلى آخره، فبضل بهيدي المنطقة أكتر شيء. وأكيد بروح بين الصفوف، بروح على الروضات، بنزل، بس الغالبية الوقت بقضيها هونيك. تنسيق هو المفضل. الليست ولا عم أحرجك بهالأسئلة؟ الليست يعني لا مش ضروري ليست، بس انه يمكن اللي ما بتحتاج انك تكون موجود كتير بيناتهم. النقل مش كتير. في مشاكل كتير. ببعد عنه. والله بعيد عن الشر وغنيله. قسم النقل شوي انا بعيد عنه. بتلتقي مع الاهل كتير. رح نحكي. انا اول امبارح، شو اليوم؟ السبت. نحن السبت. امبارح كان عندي، امبارح ولا اول امبارح كان عندي لقاء اهل. لقاء انا والاهل، كان عم بحكيهم عن توجه المدرسه ما بعد الحرب. يعني لوين رايحين، ما نزيد العام الدراسي، ما نزيد العام الدراسي. هو الاشياء كلهم كنت عم بحكيهم معهم، فكانت لقاء مميز. طيب رح نفوت بشوي ارقام، شو رايك؟ يلا فوت. يلا باللي بدك اياه. بدنا نحكي كمان بعدنا عن وضعية المدرسة الخاصة، ولكن هلا كمحور تاني رح نقرأ شوية bits and pieces from everywhere، وبعدين نطلع أنا وياك بcombination من الأجوبة على بعض الأسئلة الجوهرية. خلينا ناخد أول فاكت، أول حقيقة موجودة بلبنان، إنه 70% من إجمالي التلاميذ هن بالخاص. هو أرقام تحديدا بالفترة الأخيرة، لأنه بمطرح من المطارح أنا بتذكر كنت مطلع على دراسة بال2018 قبل ما تبلش الأزمات اللي كنت عم تحكي عنها. كان في إلى حد ما بالانس بين طبعا بتختلف من محافظة لمحافظة، بين لبنان الشمالي لبنان الجنوبي البقاع بيختلف الموضوع، ولكن كان في بالانس مش هالقد 70-30، بينما هلأ التلاميذ إلى حد ما بشكله 30% عفوا موجودين بالتعليم الرسمي. تاني نقطة، هناك فقط 10% من المدارس الخاصة، هيدي حسب بريبورت للجزيرة بال2023 عن واقع التربية بلبنان، فقط 10% من المدارس الخاصة تعتمد مناهج دولية معترف فيها رسميا من قبل وزارة التربية أو من قبل accreditation برات لبنان. الفاكت الثالث، يبلغ عدد المدارس الخاصة بلبنان تقريبا حسب هيدي الأستاذ حيدر إسماعيل رئيس رابطة التعليم الثانوي الرسمي، بيقول أنه نحن عنا بالرسمي تقريبا 1235 مدرسة، بالخاص 1200. يعني الأرقام مش كتير بعيدة، ولكن
بالخاص في عندك 51,000 تلميذ إذا مش أكتر. يعني أكتر بكتير 51,000 أستاذ. عفوا رام، أنا قريت هيدا. نحن بالجنوب، أنا في بإحصاء معين، التليفون مش معي، بالحرب بالجنوب تهجر أكتر من هيك تلاميذ فقط بمحافظتين، هن لبنان الجنوبي والنبطية. ولكن بالرسمي في بس بال1200 مدرسة في 340,000 تلميذ بس. هل تفاوت شو هو برأيك اللي قدر خلى المدارس الخاصة تصمد رغم التحديات من 2019 لهلأ، غير الاشياء اللي انت حكيتها؟ يعني مش معقول لازم يكون في عالم عامل يقول يخي ليش هالقد عندها ريزيلينس اول شيء بتوافقني انه عندها ريزيلينس المدارس الخاصه بلبنان. رقم يلا اول رقم اعطيتني اياه شو هو؟ 70 70% من اجمالي التلاميذ. طيب. وهي اول فاكت مع اخر فاكت اللي هو نفس عدد المدارس تقريبا. صحيح. اول حقيقه بتدل انه في مدارس رسميه معموله من اجل خدمه الطوائف. يعني مثلا عندنا بالمنطقة في مدرسة طير حرفة الرسمية، مدرسة كبيرة ما فيها طلاب. مدرسة مروحين، أنا قادر أسمي لك هون بالنبطية نفس الشيء. ها بس ما بدي فوت لا بدي أسميهم لأنه معروفين، مش إنه عم نحكي شيء سر. بيجوا بدنا يسكروهم، بيقول لك لا ما هي مدرسة تابعة لكذا وهي تابعة لكذا، ما فينا نسكرهم. بيكون بالمدرسة فيها 70 تلميذ وفيها 40 أستاذ أو 30 أستاذ. يعني مش عم بحكي شيء مخبى. أنا مش عم بحكي عن هو التنتين، عم بحكي مثل انه هو دي مدارس موجودين، رجوا سكروا يمكن ترحرفة اخر شيء وخلوا مدرسة تاني. طب هالمدارس هيدي ما هيدي فيها هدر، شو نشأنا او ابينا فيها هدر. فعشان هيك بتلاحظ انه عدد المدارس قد بعض، هيدا عم يستوعب 70% من الطلاب، هيدا عم يستوعب 30% من الطلاب، اكيد مع اساتذتهم وخدماتهم، وهوليك مع اساتذتهم وخدماتهم. وحتى نسبة الاساتذة للطلاب بالمدارس الرسمية اكثر بكتير من المدارس الخاصة. فهيدا اول شيء سوء توزيع الموارد بلبنان. وفي ناس حكت، احد الوزراء او ما يمكن السنيورة بتذكر، حكى بخصخصة التعليم. حكي الوزير وقاموا عليها الدنيا كلها السنيورة بالخصخصة. ما بعرف اذا في لنا مصلحة فيها ولا لا، بتركها برسم المشاهدين. بس بالنهاية اللي عم يندفع على التعليم الرسمي بلبنان رقم كبير. في دراسة بتقول انه بيندفع $6,000 بتكلف الدولة اي تلميذ بالثانوي الرسمي، $6,000 بالسنة. $6,000 رقم خيالي يعني، حتى بأيام 2005 وشي كتير خيالي. صح. عد على طلاب بالثانوي الرسمي. طيب شو تاني فاكت؟ أول فاكت بيّنت أسبابه أنه سوء التوزيع من ناحية عدد المدارس. ليش مضخم عدد المدارس هلأ؟ طب ليه ما فيش تلاميذ عم توجعوا على الرسمي؟ ما في تلاميذ لأنه كان في إضرابات، لأنه الرقم 340,000 ورقم قليل. كان في إضرابات وفي ما بعرف ليش الثقة بالمدرسة الرسمية قلت أو كانت قليلة. دي بالمدرسة الرسمية جزئين، التعليم الثانوي شيء والتعليم ما قبل الثانوي شيء تاني. بس في انخفاض حتى بالتعليم الثانوي. لأن أنا قريت دراسة الانخفاض الأخير أنا برأيي بسبب الإضرابات. بس أنا بعرف أنه التعليم الثانوي بلبنان بلا شك هو في فرق بين المتوسط والابتدائي والثانوي. صح، في فرق كبير. حتى الوزارة مضطرة بمطرح من المطارح ببعض المناطق تفتح بس ثانويات، ولا نحن لو في بالانس إذا بدي أقول أنا بقارنها بدول تانية، ليش ما بيفتحوا ثانوية رسمية من الأول مدرسة رسمية من الأول ل12؟ لو في ضغط ولو في تقسيم معين. حتى الثانوي ما في بيقدروا يكون فيه متوسط. هذا اللي عم فيه ما هيك التقسيمة بلبنان. هلا نحن كنا قايلين ما نقرب على الرسمي، قربنا على الرسمي. بس بدي أعطيك حقيقة كتير صادمة. أنا عم أقرب على الرسمي لأفهم الواقع بالخاص. خير أقول لك عم بيقولوا الأعداد بالرسمي. أنا أعطيك مثل حقيقة ويمكن ما تقبلوها مني لما طلعت معي أنا الPhD اللي عملتها هي دراسة مقارنة بين مناهج التعليم بين لبنان وسنغافور من جهة، وبين المدارس الرسمية والمدارس الخاصة بلبنان بتعليم الرياضيات. وجبت داتا من التيمس اللي هي بيشارك فيها لبنان بامتحانات عالمية. جبت داتا لحوالي 5,000 قارنت بين لبنان وسنغافور. تقريبا 5,000 تلميذ
داتا عنهم، يعني داتا كتير متشعبة. أخذت 17 فيريابل يا محمد، 17 فيريابل بالستاتستكس. ايه طلع معي نتائج أول شيء من هي سنغافورة ومن هي لبنان. سنغافور ولا بالعالم توب نوتش. لبنان هو بالنص بالرياضيات، كان بالنص. أوكي. يعني في ورانا دول. بالعلوم كنا الأخير، بس بالرياضيات كنا ساقطين، بس إنه بعدنا مهدين حالنا يعني. سنغافورة بيشبه لبنان، سنغافورة بتشبه لبنان من حيث الأثنيسيتي، ومن حيث عدد السكان، من حيث إنه مش هالدولة الكبيرة ايه. بس اقتصاديا، ولغتها كمان إنجليزية غير لغة، يعني لغة التعليم غير لغة المحكية بالبلد. محكية صح. فيعني بتشبه لبنان كتير. لا شيء الأولى بالعالم ونحن ما قبل الطش. طب ليه؟ طلع معي في عوامل خاصة بالبيت، وفي عوامل خاصة بالمدرسة، وفي عوامل خاصة بالأستاذ. مسؤولية مشتركة دكتور طارق. كل حدا كل العوامل اللي بتأثر. اللي طلع معي النتيجة اللي هي صادمة، إنه المدارس الرسمية والمدارس الخاصة، المدارس الرسمية لا تؤثر على تعلم التلميذ. يعني إذا بحكيها باللغة المباشرة، يعني لو فتح على المدرسة أو ما فتح على المدرسة، التلميذ كان جاب نفس النتيجة بالامتحان التمس. شوف من صفاني يعني مش بس هيك بارادوكسيكال. عم بحكي أرقام بتجيب الأرقام بتحطهم، بيطلع معك إنه المدرسة الرسمية لم تؤثر على علامة التلميذ. شو ها؟ مشكلة كبيرة. إلا الأرقام اللي أنا اعتمدت عليها غلط، مع الأرقام عملت لها فاليديشن أنا وطلعت مظبوطة. ففي عنا مشكلة كبيرة بمدى تأثير المدرسة الرسمية بالتعليم. الداتا كانت هون بتروح لوين؟ أي سنة؟ 2018 الداتا 2015 14 15. إيه القصة وين؟ القصة إنه التعليم بلبنان بده إعادة نظر. طرق التدريس كيف بتعلم أنت بالمدرسة؟ حدا بيقول لك كيف؟ أنت عامل your own system. أنا كيف بعلم؟ قصدك لما قلت لي حدا بيقول لي كيف؟ لا، نحن المقصد، أنا فهم، بدي أوضح رسالتك اللي عم تقولها للمشاهدين، إنه ما حدا بيجي بيعطيك سبورت. بالضبط، هيك قصدك أنت، إنه ما حدا بيقول لك إيه. يعني ما في بيج أمبريلا فوقك إلا المناهج اللي هي مكتوبة وموزعة، وأنت كمان عندك فلكسبيليتي لحتى أنصف المناهج اللبنانية بمطارح معينة من ظلمها أكتر ما هي. نحن بس انتقادنا عليها بالدومين التربوي دكتور طارق، الكومن عم يحكي، مش أنا كداود، الكومن إديوكيترز، إنها نيدز أبديت. مشكلتنا مش بالمناهج، مشكلتنا بفهمنا للمناهج. يعني إذا جبت مناهج دولة سنة 98 من أرقى المناهج بالعالم كونتنت كمحتوى، أكيد بتيجي مثلا في إشياء أكلت ظهره عليها وشرب. هي لو مانا هيك راقية ما كانتش صمدت بوز كل هالسنين. قد ايه صار مش مراجعة؟ صار سنين مش هلا فيها مشاكل أصلا بنيوية. إنه طلع التقييم بعد ما طلعت الأهداف، قالوا بدنا نعلم بالكفايات والمناهج مبنية على الأهداف. كيف بدك تعلم بالكفايات وأصلا بنيها غلط؟ يعني مركبها لشيء وبدك تستخدمها لشيء تاني. بس كمقاربة كنظرة المنظرين وقتها لإلها كانت مقبولة. انتبه، مش عم بقول منيحة، هي ساقطة، بس ولكن مش بقدر السقوط اللي عم نصوره. يعني نحن أنا وياك مش فهمانين المناهج، بنحط الحق على المناهج. يا عمي افهم اللي موجود وعلمه، رح تعطي نتيجة أكتر مما أنت عم توجه أسهمك على المناهج وبتقول بدأ تغيير. أنا بعرف الابروتش تاعك، أنا بعرف إنه غالبية اللي بينتقدوا المناهج بينتقدوها ومش عارفين، مش قارينها محتواها. لا مشكلة كبيرة. المناهج اللبنانية فيها أكيد فيها أنا ما بقول فيها ديفو، فيها نقاط بحاجة إلى تحسين وبتتحسن وقابلة للتحسين. بس يا خفوا عليها شوي وروحوا عدوا الأستاذ بس يكون قبضاي، أي منهج تعطيه بيعلم، تعطيه كتاب، تعطيه وركشيت، بيروح بيعلم. نحن مشكلتنا هلأ بتعرف شو منتشر بالمدارس؟ منتشر للأسف، يعني منتشر كتب تطبيقات، يعني حل تمارين منتشرة بين إيدين بالمدارس، عم يستعملوها محل كتب المنهجية. هي كارثة الكوارث،
لأنه الكتاب التعليمي يختلف جوهريا عن الكتاب البطاقات. قصدك أنت عن البوكلتس كتاب بطاقات بوكلت يعني كتاب عاملينه جايد مساعد بيحطوه مثل الكتاب الأساسي. صح. إذا ما كان اللي عامل البوكلت بعد شوي رئيس لجنة أكاديمية بمادة معينة ما بتقدر تعطي فاليديتي. في له أصول 100%. في له أصول اللي حتى تعمل كتاب في كتير شغل لازم يكون بقلبه. قال بيروح بيجيبوا كتاب يقول لك هيدا أنا عم استعمل هيدا الكتاب، حرام، جريمة. وقال هيدا شو بدل على انك انت استاذ نمطك تلقيني، نمطك اذا ما نستعمل اللغه التربويه تيتشر سنترد، جاي تضخ معلومات على الطلاب. حليت لهم الاعمال، حلوهم هيك ما حلوا وراك. ايه حلوا وراك، اذا رجعت اعطيتهم نفس العمل بحلوه، غيروا العمل شوي. شو بيقول شو غنيت شو انا بكتب على اللوح وانتوا ردوا وراي. هيك التعليم عم بيكون. بس مشكله كبيره. طب ورغم هيدا خليني بس ارجع طول هالنقطه شوي بس لانه بحب اوضحها من كل جوانبها. بالعكس. فاذا انت عندك مشكله بالمناهج لا تخفى على احد. طيب بس هيدي هي المشكله؟ يعني كل شوي بنطلع حدا على التلفزيون بيقول غيروا المناهج، عدلوا المناهج. طب ما عندك مشكله بالاستاذ واعداد الاستاذ، لانه الاستاذ او المدير اللي بيختار هيك كتاب بطاقات معناتها لا يفقه المناهج. طب انت مش فاهمان شو يعني مناهج، مع احترامي للجميع اكيد عم بحكي انا كمثال. طب انت مش عارف شو يعني مناهج، بتحط الحق على المناهج بس. يعمل المناهج عليها حق وبدنا نطورها وفي عمليه عم تصير. هيدي من المسلمات بدها ابديت. رح طور الاستاذ، اعمل له اعداد واعمل له تدريب، ارجع شغل دور المعلمين، شغل كليه التربيه، اعمل شيء. وين عم تروح المصاري؟ ما في مصاري كتير انصرفتنا على تطوير الكادر التعليمي. هلا بينحكوا عنها بس انا ما بعرف، ما عندي معلومات. ما عندي معلومات اذا انسرقت ما اجت انصرفت بمطرح تاني، ما بقدر فيدك بهيدا لانه المجال. انا قريت شويه احصاءات عن ارقام مهوله اندفعت من جهات مانحه للقطاع التعليمي ان جنرال بالهيدا. وين بيوصل دعم للقطاع الخاص حتى ما نحكيش كتير على الرسمي. القطاع الخاص مخصص والنصف مجاني. النصف مجاني لانه في دراسه بتقول دكتور مساعدات الدوله اللبنانيه للتعليم الخاص تذهب بنسبة 64% لذوي الدخل العالي و16% فقط للفقراء. لما بيطلع الواحد والبقايا للطبقة المتوسطة بيعتبروهن. مع العلم انه نحن هلأ عنا بلبنان في دراسة جديدة هلأ بتفزع هلأ بحكي عنها. بس لما انا دورت انه شو قصدهم فيها مساعدات الدولة للتعليم الخاص تبين انه exactly المنح الدراسية اللي بتحسب على الطالب الدولي وبتعطيها دعم مدرسي تحت عنوان دعم مدرسي. المنحة المدرسية شيء يعني أنا أستاذ ثانوي بيطلع لي منحة على أولادي اللي هي 140 مليون. لا هني عم يحكوا عن المنحة اللي بتنعطى للتلميذ المسجل بالنصف مجاني بالخاص. إيه؟ المدارس المجانية بالخاص بيطلع له من الدولة كانت تقريبا من زمان أنا ما عدت بعد كان يطلع له تقريبا من 900,000 والمليون على كل ولد اللي هي كان قسط $1.5 مليون. صح. ايه كانت $700. هو اللي كان يروحوا للمدارس المجانية وكان اللي عندهم مدارس مجانية يبيعوا الرخصة صحيح $500,000. هلا فقدت قيمتها المدارس المجانية ورخصة الرخصة اللي هي أصلا ممنوع تنباع. رخصة ليش؟ لأنه صار الدعم اللي بيطلع من الدولة بعده باللبناني على التلميذ صار أقل. فالدراسة اللي عم تقولها يمكن كانت قبل انهيار الليرة. انت بتعرف انه هود الرخص موزعين حتى حصص طب اكيد طائفيا يعني شيء كمان اللي مزعج لانه اساسا اذا انت بتنظرها من ناحيه تربويه ما مش هيك دايما انت بتقدم الدعم. وهيدا يمكن كانت حل مبتدع مؤقت ودام مثل كل هالاشياء اللي عنا بلبنان. ببلش الحل مؤقت بدوم وبيبلش الخربان يصير يعني بالضبط. في شيء بخوف بقى يمكن ما بعرف إذا بدنا نربطه بالتعليم أو أنا وياك بدنا نربطه بالتعليم. آخر دراسة للبنك الدولي دكتور ما بعرف سمعت فيها بتقدر نسبة الفقر بلبنان ب60% بين الشعب بين عامة الشعب. طبعا لما قايسينا ماخدين على كتير عوامل بس وحدة من ضمنها إنه الفرد والعائلة اللبنانية غير قابلة هلأ على meeting the ends of the year يعني بعد شوي غير قابلة على الادخار يعني بس المعاشات تاخدهم تصرفهم. طيب هيدا الرقم لا يتناقض مع الرقم اللي هلا بدي اعطيك اياه انه كلفة التعليم بلبنان خاصة في المدارس الخاصة ارتفعت بنسبة 92% خلال عقد من الزمن بغض النظر انه في عوامل كتيرة.
طب خي منين عم تنجيب هالمصاري للعالم يحطوا أولادهم بالمدارس الخاصة؟ عم يلبسوا طرابيش بيقدر بشرب يحطوا. أنا عم أسألك إلك لأنه أنت مواكب على الأرض هيدي. إيه بيلبسوا أنت طرابيش مدير مدرسة بتشوف العالم يعني أنا ما معي مصاري بتضايق منك، أنت بتروح بتضايق منه، بعد شوي بتضايق من حدا تاني، بعد شوي بتضايق من محمد بسدك، بعد هيك بتصير تلبيس طرابيش. أو في باب تاني اللي هو الدعم الخارجي. يعني أنا مثلا عندي خي مسافر بيبعت لي كل آخر شهر مثلا $300. هو دي غير مرصودين بالدراسة، بيكونوا يمكن بيأثروا على زيادة دخلي. يعني أنا ببين قدامك بالدراسة فقير، بس عم يجيني دعم من برا من قرايبي. يعني هيدا باب مثلا. إذا لا استدامة للقطاع التعليمي إذا بس معتمد على المساعدات. القطاع التعليمي بده إعادة هيكلة يعني من أول وجديد. فيش استدامة، فيش sustainability، فيش نظام. كيف لهالدرجة؟ كيف عطينا شو النظام؟ شو النظام؟ إذا بدك تحكي خي يروح هلا على مدرسة خاصة بمطرح معين بإكس من المناطق، وروح لعندك وروح لعندي بتلاقيهم ما بيشبهوا بعض. ما بيشبهوا. طب شو يعني في نظام تعليمي؟ ما في نظام تعليمي، ما في شيء. في شباب فهمانة ومعهم مصاري عمروا مبنى، جابوا كتاب مش عارف منين. بتعرف مشكلة أنا بجيب كتاب أجنبي في بقلبه درس غير متوافق مع المناهج اللبنانية، وبفوتوا بيعلم فيه، وختمت عليه الوزارة إنه فيك تعلم فيه. صحيح. طب إنه أصلا بالقانون ممنوع يفوت كتاب ويعلم بلبنان إذا لم يكن متوافقا مع المناهج اللبنانية. أنا بعطي مثل. لما كنت متخرج أنا كمان الليسانس تاعيتي آداب، يعني مش بس يعني تعليم اللغة زائد آدابها. رحت بدي درس بعد ما تخرجت طلعت على كتاب إنجليش بإحدى المدارس الخاصة. طبعا لقيته كتاب مستورد أجنبي مستورد. دكتور أنا كنت خالص 4 سنين، أنا خالص على المنهج القديم وإجازي وأضرب وأطرح، أنا يعني eventually fluent بالإنجليش. هل أنت هذا مسجلين كلهم؟ يعني ما فينا ندخن. لا بس عم بسأل. أنا بدخن بعد شوي بناخذ بريك. رح ناخذ بريك هلا قريبا. يا دكتور الدرس الإنجليش لصف 3 أو 4 ابتدائي بعدني بذكر، في بقلبه مصطلحات أنا ما كنت أعرفها، وكنت خريج لبنانية، وأنت بتعرف يعني كلية الآداب باللبنانية يعني خرجها مش ساقط ولا مادة يعني. وأنت شاطر بالإنجليزي وعن رحلة في البحر يخوضها مغامر، وهو الكتاب أمريكاني طبعا، مغامر أمريكاني. القصة لما بعدين أنا قريتها بالأدب الأمريكي طلعتها لأنه القصة من القرن 16 مدري من القرن 17، وبيحكون فيها مصطلحات انه تعربش على سارية السفينة وشو اسمها السارية بالانجليزي، واللي فوق السارية شو اسمها هاي اللي بيقعدوا فيها، واللي فوق اللي بيقعدوا فيها اللي بيحطوا عليها العلم او الشراع يعني، ولازمينه يحفظهم. منين بده يعرف يقرأ؟ منين بده يعرف يعمل ديكتيشن؟ منين بده يعرف يعني الكونتنت؟ مثل ما عم بيقول دكتور is out of context، منسميه خارج السياق كليا. هيدي مشكلة. اول شيء هيدا لو في وزارة ما بيقطع. اوكي اول شيء هيدا منهاج معتمد مفروض على سكوب وسيكونس اجنبي موجود ببلد تاني، انت يمكن معتمده لصف الثالث بتلاقيه بصف الرابع معتمد شيء تاني، بصف السابع معتمد شيء تاني. الكلمة اللي قلتها هي الاساس، سكوب اند سيكونس او اهداف. يا اخي هالاهداف اللي موجودين بهيدا الكتاب اللي هو جريد 3 بلبنان بيقول هيك جريد 3، لا معناتها الكتاب مش مناسب، خلص نقطة آخر السطر. هي واحدة تانية اللي أصعب من هيك إنه في بقلبه محتوى مش كلهم، في البعض بينتبهون البعض ما بينتبهون، بيحكي عن إسرائيل إنها مش عدوة. طب كيف بدي يقطع هذا الكتاب بلبنان؟ هذا مخالف للدستور. انتبه، عم ينتبهون الشباب قد ما فيهم، عم ينتبهوا لهالشغل، بس مرات بتقطع. يعني مش عم يتاخد الكتاب ويندرس دراسة تفصيلية. مشكلة هيدي. لنختم هذا المحور، عدي بتعتقد أنت المدارس الخاصة بتاخد برأي التلاميذ؟ حتى حكينا عن الأهل، حكينا عن الإدارة، حكينا عن المعلمين، التلاميذ وين؟ يعني محور العملية التعليمية. نضلوا حافظين الجملة نحن. بدك أنا كيف ولا بدك بشكل عام؟ بلش لنا. أنا في عندي بالمدرسة شيء اسمه student government. طيب student government هي حكومة للطلاب، فيها شكل مثل الحكومة اللبنانية، يعني فيها رئيس وفيها وزير لكل مادة تعليمية، وتحت الوزير في مدراء عامين، بس أكيد بأسماء مختلفة.
بيديروا البادي تاع الطلاب وبيشتغلوا على أساسه وبيرفعوا آرائهم للإدارة يعني بشكل سيستماتيك. السنة بعد ما عملتها فهلأ الصوت الطلاب عم يكون فردي يعني كنت عملها بس السنة بعد ما تسمعوهم انتم فردي يعني في عندكم open door policy سيمي اوبن مش اوبن يعني مش من مكان بدي شيء يعني مثلا بيجوني الطلاب هذيك اليوم طلاب البكالوريا قالوا لي نحن بكالوريا علمي قلت لهم ايه قالوا لي عم ناخذ فروض وواجبات بالمواد الأدبية أكثر من المواد العلمية. قلت لهم شكرا انكم خبرتوني رحت اطلعت لقيت مزبوط. عندهم التاريخ والجغرافيا والتربية والفلسفة والاجتماع والاقتصاد عم ياخذوا لهم معظم وقتهم. بيجي للرياضيات بدي اعطيهم هوم ورك ببطل الاستاذ يعطي هوم ورك لانه عندهم حفظ فلسفي فصار يخفوا المواد العلمية على حساب المواد الأدبية فكان شكوتهم بمحلها. رحنا لقينا لهم حل لهيدي المشكلة مثلا بس ولكن مش يعني كانت يعني لو ما يجوا لعند الطلاب ما كنت يمكن انتبهت لهيدي الشغلة لأنه الأساتذة عم بيعانوا بمطرح معين مش عم بيصح لهم يعطوا هوم ورك بس عم يقطعوها كانوا بس الطلاب طلعوا بيعرفوا مصلحتهم. طبعا كتير مهم. مرات ما بيعرفوا مصلحتهم ولا يشت بلا مرات بتكون مصلحتهم اللعب تتعارض مع مصلحة المدرسة. بيختاروا الأولوية. يعني مثلا بيقولوا بدنا نعطل بكرة أو بدنا نروح رحلة أو بدنا نعمل كذا بالنهاية مصلحتهم ولكن هالمصلحة اللي إلهم تتعارض مع مصلحة المدرسة. هون دايما التلاميذ بيقولوا انه انتم ما بتطلعوا فينا ما بتسمعونا ما كذا بينما يعني انا كمدير مرات بكون عارف صدقني يعني بوصل لمرحله بكون عارف شو جايين يحكوني يعني لهالدرجه متوقع او باخد قرار بقول يلا يومين واذا ما اجوا التلاميذ وبيجوا اهلهم وبيجوا بيحكونا بهذا الموضوع. طيب نحن رح ناخد بريك سريع إن شاء الله وبنرجع للمحاور الباقية من هيدا الحلقة مع حلقة كتير شيقة مع دكتور طارق. نرجع بعد البريك. مشاهدينا ومستمعينا الكرام منرجع مع دكتور طارق بالقيادة التربوية ودورة بالمدارس الخاصة ولكن أنا مصر اسمع بعد شعر. شو يعني كل بارت بدك تبلشوا بالزجل؟ كل بارت بدنا نبلشوا بزجل زجل تحديدا. لا هلا بدي اقول لك مش زجل غريب زجل قريب. بدي اقول لك داود هالبودكاست لابق لك داود هالبودكاست لابق لك حبيت اسلوبك وتعبيرك خايف يجي شي يوم ونقول لك عامين عم تنفخ مساميرك. يا ويلي على في اي شو على من تنفخ مساميرك يا داود. مجد هلا هيدا الجانب اللي هو متشائم. عامين عم تنفخ مزاميرك انه في ناس كتير عن جد بتتسمع تربية وتعليم ولا بدها تروح على الغناء وعلى الاشياء الانترتينمنت. احنا عم نعمل رسالة عامل لك عامين عم تنفخ مزاميرك. برجع بقول لك اذا بدك مجد الإدارة والقيادة عمالك شوي عم ترتجلهم دكتور هيدول. ايوه مجد الإدارة والقيادة والصمود موجود فيك ومش مستعيره. بتسكت مزامير النبي داود وداود ما بتسكت مزاميره. Oh my God, this is for the record. Historical هيدي. I really appreciate it. يعني أنا I'm humbled by your words. نقولهم بالعربي أنا نجد يعني لا أستحق هذا. لا أنت بتستحق ونص لأنه الشيء اللي عم تعمله عن جد الشيء اللي عم تعمله إنك عم تقدم محتوى تربوي اللي هو عم تحط من ذاتك من أجل إنك تخلي الناس تستفيد. إن شاء الله. أسهل الشيء عليك تعمل انترتينمنت وتجيب كم أنا بقول له إيه بس لا هيدا اللي عم تعمله عن جد. أنا جيت من صور لهون لأني مؤمن بالشيء اللي عم تعمله. الله يخليك زيارتك مفضل علينا فيها. تستاهل دكتور ما أنت عامل شيء كتير قبل كتير كان يلفت لي نظري اللي هو لما دخلت أنت دومين الحساب الذهني
إيه. يعني حتى لقيت انه الوزير بال2018 وزير التربية كرم الشركة او المؤسسة اللي عندكم وكرمك شخصيا على الانجازات اللي حققتوها ببطولة العالم. بطولة العالم تحديدا بكذا دولة. اوكي بالحساب الذهني. بتايلاند بالحساب الذهني، بتايلاند، بجوهانسبرغ، بدبي، بتركيا. طيب شو اللي دفعك انك تطور هذا البرنامج، وشو هو هذا البرنامج بكلمتين؟ تقلك شو قصته. هو بلش الشغل فيه شغف من وراء، على فكرة أنا بسميها مؤسسة ما بسميها شركة. اوكي. لأنه الشركة بتروح على المنحى التجاري، والهدف لما أنشأ أكيد في وراها شيء تجاري، بس الهدف أبدا ما كان تجاري. بلشت لما بلشت شغل بالبي اتش دي. لما بلشت شغل يعني صرت طلع، أنا كنت أول شيء عامل دراسة مقارنة لمناهج الرياضيات بين دول شرق آسيا ولبنان. قال لي الدكتور المشرف دول شرق آسيا كتار، خد واحدة منهم. أخذت سنغافور، لأنه ماليزيا وسنغافور صحيح هن كلوس، وإندونيسيا وهن they have different كمان policies و different structures وفي commonalities. بتعرف شو الكومن بيناتهم؟ شو؟ كلهم بيعلموا حساب ذهني. وقت أنا عم طلع على المناهج عم كلهم موجود فيهم الحساب الذهني. طب ليش؟ فت أكتر بالحساب الذهني. الحساب الذهني هي أصلا مش حساب ذهني إذا بدك الحقيقة، هو برنامج تنمية مهارات الدماغ والحساب الفوري. بس إن العالم فهمانينا إنه أنا ببعت ابني بصير يحسب أسرع. أصلا هي مش حساب ذهني. طيب هي حساب فوري. حتى لك ليش حساب فوري. الحساب 4 أنواع. أول شيء الحساب الورقة والقلم. بنمسك نحن بنحط الأرقام فوق بعض، بنجمعهم وبنطرحهم وبنضربهم بحسب ما يطلب مننا الأستاذ. هذا بسموه paper and pencil. ها نوع من الحساب اللي هو موجود بكتبنا هلأ بالابتدائي، ونص المسابقة بتيجي منهم وهالشي غلط. نوع تاني هو حساب الآلة الحاسبة الكالكوليتر. بتحط 25 times 26 بتكتب equal بيطلع الجواب. بعدين بيجي عندك الحساب الذهني. الحساب الذهني اللي بتحسب بدون ما تعمل ورقة وقلم. مثلا بقول لك أنا 99 ضرب 4، ما بتفكر فيهم وبتحسبهم. 400 لأنه 99 يعني بتقول 100 ضرب 4 400، بتقم منها من كل 100 بتقم 1. عرفت كيف؟ فبتقول 99 ضرب 4 هي 396. ما عملت عملية بيبر أند بنسل، حسبتها ذهنيا. وقت بقول لك مثلا يعني بس أعطيك سؤال ما تحط العمليات فوق بعض وتضطر تحسبهم، بسموه حساب ذهني. الحساب الأباكس هو مش حساب ذهني، هو حساب فوري. ليش اسمه حساب فوري؟ الأباكس بس لنوضح للمشاهدين أو المستمعين إنه هو الآلة أو الأداة يابانية أوكي مؤلفة من خرز، بتخلي يشوف الأرقام الأعداد بشوفهم. هي بتعتمد على شيء اسمه place value. أنت بس تقول مثلا 125 هي 1 و2 و5، بتحط خرزة وخرزتين وهونيك خرز كبير يعني 5 خرزات، يعني بتصير تشوف العدد. فكرمال هيك الولد بيكون عم يعمل هيك يمين شمال فوق تحت، عم يحرك الخرزات بعقله. هلا هي قصة الحساب الفوري مش حساب ذهني، هي شغلتها تحويل الأعداد إلى صور. ودماغ الإنسان هو نصين، نص أيمن ونص أيسر. الجانب الأيمن يهتم بالصور والجانب الأيسر يهتم بالتحليل. فأنت بس تكون بالمدرسة غالبية المواد اللي بتعلمها بالمدرسة هي مواد تحليلية، مثل الرياضيات مثل التحليل، كله مواد تحليلية. الفنون هي بتستخدم الجانب الأيمن من الدماغ اللي هي بتعتمد على التخيل والتصور والتعبير. مثلا إذا جينا لمادة الحساب الذهني أو الحساب الفوري، شو بتعمل؟ بتساعدك إنك تحول الأعداد لصور. لما تحول الأعداد لصور صار الدماغ الأيمن عم يعمل لهم بروسيسنج مش الدماغ الأيسر، فصارت عملية البروسيسنج سهلة. فإذا الحساب الفوري هو مش حساب، هو عملية كودينج وديكودينج. ديكودينج لشو؟ لنص دماغ الأيمن، واللي هي هي عم تساعد انه تنمى الالاستيسيتي. نحن بنقلها تاعت الدماغ اذا الولد عم يتعلمها من عمر صغير. اوكي. نقطة تانية تنمية جانبي الدماغ. يعني انت بتشتغل بالمدرسة الشمال، بتشتغل بالحساب الفوري اليمين، صار عندك مهارة التخيل عالية جدا. فصرت اي مسألة بتحلها مش لانك تعلمتها بالبرنامج، بتحلها لانك تعلمت، صار عندك قدرة تخيل أعلى. والتصور، صار عندك قدرة، صار فيك تحفظ اكتر. بيصير مثلا انا بقول لك مثلا هلا بقول لك دكتور داوود وصف لي مشوارك من جبشيت على كفر رمان، بحاجة لشغلتين: تخيل، لتخيل وللغة. التخيل شو اللي بيساعدك فيه؟
برنامج الاي سمارت، بيساعدك لانه شو صار فيك تشوف الصور بطريقه اسرع. فاذا انت بتعرف انجلش وما عندك المخيله رح يطلع موضوعك ركيك. فينا نفوت من هون على موضوع اللغة؟ يعني كنا حكين سابقا على موضوع اللغة من ناحية التعليم، يعني هالتعليم اللي عم يمرق فيه، المراحل التعليمية اللي عم يمرق فيها الولد، وين بتشوف اللغة فيها أنت كمدير وكباحث؟ يعني أنت شوف، الرياضيات هي لغة، بس لغة تعتمد على الرموز. الرياضيات كرياضيات هي لغة، بس ما حدا بيعترف انها لغة، بيعتبروها انه هي منطق بس. لا، هي لغة. حتى فوت اول شيء نحن بلبنان بنعلم اللغة العربية كأساس، ولغة تانية مع اما الفرنسية اما الانجليزية. عندكم بالنبطية الفرنسية بعدها محافظة على حالها، عندنا بالساحل الفرنسية أشطت كتير، هون بلشت اللغة بلشت عندكم على الآخر. فاللغة الإنجليزية عم تحتل. هلا أنا بفوت على اللغة أكثر من لغة. أكيد اللغة هي أساس بأنك تفهم العالم. وبتتذكر إذا لما كنا بالتسعينات، آخر التسعينات أول 2000، لما بلشوا يحكوا عن العولمة وما العولمة ونحن ضد العولمة وكذا، فتنا بالعولمة نقبلنا وما نقبلنا وصارت صحيح. بحياتنا. لا، يعني هلا تليفونك بتشوف كل العالم، صرت قرية صغيرة. ليش؟ لأنه طبيعة التطور فرض عليك العولمة. وهلأ ومن وقتها، مش هلأ، طبيعة التطور اللي عم يصير بالعالم بيفرض عليك تعلم اللغات. إجباري تتعلم لغات. إذا ما تعلم لغات بتضلك أنت بعيد عن العالم. لو جبت مترجم، لو تفت على تشات جي بي تي وخليته يترجم لك ترجمة فورية، ما بتفيد. أنت لازم تفكر باللغة اللي عم تتعلمها. هلأ هون بتفوت بمعضلة تانية. طب أنا بعلم الرياضيات والعلوم بالإنجليزي ولا بالعربي؟ هيدي هو عمليا اتس دايلما سوري، انه بين المدارس، بعد في مدارس خاصة بتعتمد اللغة العربية طيب بشكل تام إذا بتسألني رأيي غلط ولا صح؟ وحتى في مدارس بتعتمد للساينس وللماث، مش بس بالضبط. حتى لك شو أنا كيف بفكر فيها. أول شيء الرياضيات، أنا عم علمه رياضيات، عم يعلمه كيف يفكر. إذا كانت اللغة عائق بعلمه بالعربي، لأنه أنا عندي هدف. أنا هدفي أعلم رياضيات، أعلمه منطق وتحليل وحل مسائل. فإذا كانت التشانل اللي عم يتم من خلالها التعليم مش موجودة، لأنه ما في هيدا الميديوم، نحن اللغة نعبر عنها بميديوم، إذا مش موجود بعلموش رياضيات أو لا بروح بعلمه. شوف أي ميديوم. إذا أنا ابني بفكر بالإنجليش، يعني إذا ابني متعلم بالمدرسة واللغة الإنجليزية قوية، الأنسب علمه رياضيات بالإنجليزي. إذا هو بفكر بالعربي والبيئة اللي عايش فيها عربي، بتعلم رياضيات بالعربي. فهون أنا بقول لهم بالابتدائي عنا المدرسة English oriented، فالطلاب كتير شاطرين باللغة الإنجليزية، وحتى بس تكون عم تعلمهم الرياضيات وتمرقهم كلمة عربي ما بتكون عم تريحهم، بتكون عم تصعب عليهم. فهون الأجدى أنك تعلموا الرياضيات والعلوم باللغة الأجنبية. لما يصير بالثانوي الولد، وخاصة إذا جاي من مدارس مختلفة، بتحس لغة التواصل معه هي العربية أريح لدماغه، لأنه بالنهاية أنا بيهمني علم رياضيات. فأنا ما بمانع إذا الأستاذ حكى باللغة العربية بالصف، لازم يحكي باللغة العربية. بيجي بعض المدرب بيقول لازم الأستاذ يحكي، أستاذ الرياضيات يحكي بالإنجليزي. من قال؟ هيدا debatable topic على فكرة. لا أنا مع إنه يحكي باللغة اللي بيفهمها الأولاد. عشان هيك قلت لك بالابتدائي لازم يحكي بالإنجليزي، لأنه اللغة اللي بيفكروا فيها واللي بيفهموها هي الإنجليش. مش لأنه أنا برستيجس، لا، بعمره ما كان التعليم برستيج. التعليم هو من أجل كيف الدماغ بيقدر يتعامل مع اللي عم تعلمه إياه. هلأ موضوع شيق جدا اللغة، بس بده يمكن اللغة ودورة بالتعليم ودورة بالتربية بده حلقة منفصلة لحاله، يعني لأنه تعرف إنه أنا الليسانس اللي إلي والدكتوراه اللي إلي رياضيات، ومؤلف كتب تعبير كتابة باللغة العربية، لأنه بحب اللغة العربية كتير. أنت من سنة أو سنة وشوي قلت لي بقى عم تشتغل على شيء، شو كان؟ كتب أو شيء؟ عملت كتب تعبير كتابة باللغة العربية، وعملت كتب رياضيات، وهلأ عم بعمل مثل ما قلت لك قبل شوي سلسلة كتب رياضيات جديدة. وعسيرة الكتب قبل شوي كمان حكينا فيها، بحب ضوي عليها هالنقطة كتير. شو يعني كتاب؟ وشو الفرق بين الكتاب المنهجي وبين الكتاب المساعد؟ الكتاب في له مواصفات أساسية، بس تسقط
هيدي المواصفات بطل اسمه كتاب، بطل يساعد على انه التلميذ يتعلم. رح وضح انا فيني ساعدك بوضح للمشاهدين. مرات بنلاقي مدارس جايبين لانه في سيريز انجلش بيكون مؤلفة من compilation، يعني مجموعة من الكتب 3-4 كتب، بس ما بيكونوا ملتفتين انه كل كتاب بيكمل الثاني. احسن هيدي. وما بيكونوا ملتفتين انه بيروح في مدارس انا شايفها يعني بيشتروا كتاب واحد، بيشتروا كتاب واي كتاب بيشتغلوا البراكتس ذا ورك بوك يعني. ليه؟ لانه بيلاقوا ما هيدا بده يحل عليه التلميذ، فبجيبه بعطيه للتلميذ. وهي المصيبه. الكتاب الاساسي يلا بعطي المعلمه تيتشر جايد، وبلا ما اطلب من الاهل ولا بيدفعوا 40 و50 و60 و100 دولار، لا خلص بوفر عليهم وبجيب ب20. حتى لك هيدي لو متوصل وهيدي لو متوصل. اذا جبت انا الكتاب التطبيقات، وبغالب الاحيان بصوروا تصوير لانه بيكونوا حاطينه هنا PDF على الويب سايت لهم ببلاش. ما احنا عارفين حاطينه ببلاش لانه عارفين انه اذا مدرسه كانت بيوزد الون يعني ما مستحيل. اذا مدرسه محترمه حالها مستحيل تكون عم تشتغل بهيدا الكتاب لحاله. هلا اذا مجرد ما شفت المدرسه ماخذه هيدا الكتاب، فيكم تحطوا لنا شاي بنشرب شاي نحن عم نحكي. اكيد اكيد. شوف السكر. تفضل. السكر كترت لي سكر يا محمد؟ قليل. انت بتعرف انا بشربها بلا سكر صح؟ حركتك. القليل من السكر يشفي. بدك بعد في مار. هلا انا موقف السكر بس مش السكريات. انا موقف. موقف السكر. علي بعد في سويت توث هيدي. ايه هلا هوليكات خليهم انا برايي. انا بنخليهم كيف الكتاب ليكون اسمه كتاب. اذا كان حتى نحكي الجانب اللي انا ما بحبه، ما في شيء سيء وجيد. الشيء اللي انا ما بحبه انه يكون عم يتعلم بكتاب التطبيقات. اذا عم يتعلم بكتاب التطبيقات معناتها الاستاذ هو اللي عارف الرول، هو اللي عارف الفورمولا، فبيجي بيضخ على الاولاد ضخ. فعشان هيك بيكون التعليم من المعلم الى المتعلم، فهذا بسموه تيتشر سنترد، انه اللكتشرنج المحاضره. اختصرها احد الضيوف هذيك المره ايام خاصه كنت كتير كومون كتير تصير ايام اذا بدي اقول قبل ما هلا يصيروا المدارس اكثر يعنوا عفوا ما بعرف بالعربي اذا عم الفظها صح، قبل ما تصير المدارس تعنى عن جد محتوى المناهج عندها ومحتوى الكتب، كان بالقبل يكونوا فخورين بالاستاذ اللي يجي يختصر كل الكتاب ب 30 صفحه وبيجي لعنده التلاميذ او الطلاب ليكو انا شو بدي بكل التشابترز اللي نعطوا بالكتاب، اكتبوا اللي انا عم اكتب لكم اياه على اللوح. فيختصر كل السنه. انا اختصرت لكم السنه كلها ب30 صفحه، يعني هو معتبر انجاز. المدرسه is very proud of him والتلاميذ are very يعني appreciative يخلي لنا انا كنت يعني. انا كنت واجه مشكله بس بدي اعلم. انا كنت اعلم، كنت خلي الطلاب يشتغلوا، كانوا يعني يلوموني استاذ طب لخص لنا واعطينا القاعده ونحن بنمشي. يا عمي مش هيك التعليم الحقيقي في له بروسس من 4 خطوات بيمشي فيها الاستاذ. هو دوره قائد الاوركسترا اللي بيمشي هو ال4 خطوات صح لحتى يصير فيه تعليم. شو ال4 خطوات اللي هن انا بقول لهم اي وي يو انا نحن انتم انت فرق. يعني اول شيء جايدد فهمت. توقعت شو بلش انا لحالي بعمل المقدمه، يمكن احكي دقيقه، يمكن احكي دقيقتين، يمكن اضطر بلش بالعمليه اذا هي بحاجه لاستاذ وما بيقدر التلميذ يكتشف. هم بنسميهم الاي اللي هو الانستراكشنز. بس الانستراكشنز والهوك. اوكي. بعدين الوي شيرد اللي هي الشيرد انا وياهم بعدين اليو جايدد اليو الجمعي بالضبط مع بعض عم يشتغلوا. بعدين اليو الاخير اندبندنت براكتس. طب هو بدهم طول، يعني بدهم كتاب، ما بدهم تمارين. ما التمارين هو على فكره هو شو هو اخر وحده احسن. يعني عم بلش لهم من اخر عم بعطي الاخر بس، يعني في 3 مراحل عم بختصرها، عم قصه. طب بتيجي بتوصل لليو بعد للوي عفوا، بتكتشف بالوي انه انت عندك طلاب مش فهمانين، او طلاب من ذوي الحاجات الخاصه، او طلاب عندهم فروقات فرديه. هون you have to differentiate instructions. طب كيف بدك تعمل differentiate؟ بدك وين التول to differentiate instructions؟ وينها؟ فش شو بتعمل؟
بتقول لهم والله ما صرت عايدوا للدرس 15 مرة، ليه بعدك ما فهمته؟ ما كلمة صرت عايدوا معناتها عم تحكي عن حالك، يعني انت عم تشرح، يعني انت عم تحكي، فهو مش عم يفهم عليك. وهون اذا بدك تبدا بابحاث الدماغ ومدى ارتباطها بهول الاشياء بدك حلقات لحتى نحكي عنها هيدي. لانه انا بتذكر مرة استاذ الله يوجه له الخير صار بامريكا اسمه علي بزي. بتعرف اول لما كنت مبلش جديد انا اول طلعتي بالتعليم بكون كتير متحمس، وقف انا وياه بتذكر اول سنه بعلم تيرمينال، كنت اعطوني صف تيرمينال كنت بعدني صغير، وقف انا وياه على الشباك عم نحكي، قلت له انا بعد شهر بخلص المنهج، مبسوط مكيف. قال لي جمله بعد علقانه براسي لهلا، قال لي المنهج انت بدك تخلصه ولا الطلاب بدهم يخلصوه؟ ثوقفتني كتير هالكلمه، مزبوط يا عم المنهج ما انا اصلا فيت على الصف وخالصه. على فكرة تفضل. فالطلاب اللي بدي يخلصوا المنهج مش انا اللي بدي اخلصه. فنحن وقت اللي بنكون عم نضخ معلومات على الطلاب ما بنكون عم نعلمهم، نحن عايشين، عم نضخ عليهم نحن معلومات. على فكرة هلأ عايشين لهيدي الأزمة. أنا بعطيك مثال حقيقي وواقعي بدكتور. هلأ نحن راجعين بعد توقف قصر 3 أشهر خلينا نقول، صح؟ طيب أنا بجمع البيرنتس، ما أنا قلت لك قد ايه بهتم بالكيجيز. أنا بالكيجيز بنعلمهم الأحرف. تعرف أنت كأصوات يعني الابروتش تاعنا الجديد بتعليم اللغة والفوناتكس، يعني أكتر من ركز على الفوناتكس قبل ما نركز إنه مثل أيام زمان كانوا يعطوا الحرف هيدا A letter A sound A B letter B sound B أو شيء. فهيدي الطريقة أنا بحب أشرحها للأهل كرمال يكونوا لما أولادهم يتعلموا يروحوا على البيت، نحن معلمينهم إياهم للأصوات إذا بدي يقول، ما يشتغلوا معهم بطريقة عكسية مثل ما هن متعلمين، لأنه هيدي الطرق بتصير مخالفة بعضها. ليش عم تقول هيك؟ ليش هيدا الصوت long sound، ليش هيدا short sound مش هيك؟ هيدي A هيدي B هيدي C، بينما هو يمكن تكون المعلمة عطيته إياه بطريقة تانية. خاصة كمان منفوت نحن بالبلندد إذا بالكي جي 3. فبيجوا الأهل دايما نشرح لهم وعم بيكونوا كتير متعاونين معنا وعم نلاقيها كتير effective، لأنه نحن عم نستبق المشكلة قبل حدوثها. عارف إذا أنتوا بتحبوا تعملوا هيك كمان. فنحن عملناها بعد ما رجعنا من الحرب، لو ما لحقنا ما كنا مبلشين الكيجي صرنا جمعة. بس قبل ما يمشوا الأهل قلت لهم لحظة، اجوا المعلمات شرحوا لهم كل شيء، وطبعا it's a very long process، لأنه التلميذ مش بس عم يتعلموا للأصوات هيك، عم يتعلموا من خلال inquiry based approach. يعني هو عم بيروح يكتشف بعدين إنه هيدا حتى بالعربي إنه هيدا الشكل اللي هو هيك هو الدال، بس بعد ما يكون تعلموا كصوت مسبقا دا ودو دي بالعربي وبالإنجليش نفس الشيء. قلت لهم آخر شيء عجبتكم الطريقة؟ لا عجبت كتير حلوة وهذا. قلت لهم بس ليكو من هلا انا عم قلكن اخر السنه، لانه السنه رح تخلص من هلا، نحن رح نعلم من هلا لاخر، نحاول لاخر حزيران ان شاء الله اذا الله وفقنا. بس رح تخلص السنه ورح تكونوا قاعدين مع قرايبينكم او رفقاتكم ويقلك انا ابني بالمدرسه الفلانيه خلص الليترز كلهم from A to Z، وانت تطلع بابنك تلاقيه خالص 10 sounds. مش تقولوا انه هن كانوا عم يتعلموا صح وانتوا عم يتعلموا ليه تكون غلط. ان شفتوا الطريقة واقتنعتوا فيها وعم تعرفوا تطبقوها ونحن عارفين حالنا شو عم نعلم، بس it takes time للولد يستوعبون. انا ما فينا اعطيه كل الساوندز مع البلندد ساوندز بظرف 4-5 اشهر. اذا بدكم فينا نسلقهم سلق، بتقبلوا؟ قالوا لا. فانا عم كون عم حطهم قدام الامر، لانه بكل سهولة انا فيني بشهر واحد مثل ما انت قلت علم from A to Z بحفظوا اياهم repetition drilling بحفظهم بغنية خلصت وبتصير. يعني انا شايفها وبتصير، وبقول لك انا by the end of KG 3 لازم يكون خالص كل الليترز. هو says so. انت بدك انت شو خالص كاستاذ او مدرسة ولا التلميذ شو تعلم. فعم نعيشها بشكل، اذا ما التفت لهيدي الشغله، انت حكيت بنقطه كتير جوهريه، اذا ما التفتنا لها مشكله كتير كبيره، وبأرضها لازم تلتفت لها مثل ما بيقولوا باللبناني بأرضها. وهون بتيجي لقصه انه طب انا بدي اياه هو يكتشف وهو يتعلم. طب وين الاداه اللي عم يتعلم فيها؟ وين الريسورس؟ لو الكتاب احد الريسورسز، الكتاب بعد في غيره كتير.
في الكتاب وفي الويب سايت وفي البراكتس بوك وفي البوك الاساسي وفي تعون الدي اي اللي هن البيلو ليفل والهاي ليفل والاون ليفل وفي الاي ال ال الى اخره. ما كلهم هول طب ما هن مكملين للمنهج. هن مش مكملين، هن صلب المنهج. هن صلب المنهج. بدنا نفوت بمحور جديد، نحكي شوي عن المستقبل، استشراف المستقبل انطلاقا من الحاضر. نحن عم نعيش هلأ دكتور أزمتين، أزمة واضحة وأنا حكيت عنها أكثر من مرة، اللي هو انتشار الفقر التعلمي. الفقر التعلمي دكتور تربويا يعرف على أنه كل تلميذ بيوصل لعمر 10 سنوات وهو غير متمكن من القراءة، لأنه بعدنا عم نحكي عن اللغة اللي هي الميديوم اوف ليرنينج، غير متمكن من القراءة، هو فقير ولا يمكنه الاستمرارية بالتعلم إلى مراحل أعلى. 10 سنين هو العمر المحدد. نحن عنا بلبنان يقدر عدد الأطفال الفقراء بالآلاف. هلا بقولك ليه، يعني أنا رح أعطيك السبب كمان. والأصعب من هيك إذا بدي أقول حسب المركز التربوي الأستاذ نعمي بيقول في عنا 90,000 طفل بفوتوا على المدارس سنويا كل سنة، بالتاسع عم يتخرج 45,000 اللي هو البريفيه، يعني نصهم عم بيصير في تسرب. أوكي. طيب شو سبب هيدا الفقر وشو سبب هيدا التسرب؟ هي ظاهرة قابلة للقياس على فكرة. أنا جبت لك هلأ كيف وصل، لأنه أنا عارفك رح تسألني على الأرقام. في مؤشر عالمي بالتربية اسمه متوسط فعالية التعليم ويقاس بالسنوات. شو بيقولوا إنه هلأ رح أقرأ لك هلأ المتوسط عنا وأشرح لك. المتوسط العام لفعالية التعليم قبل 2019 لا يزال أدنى، عم نحكي بلبنان، بكثير من المتوسط العالمي، ويسجل تدنيا بفعالية سنوات التعليم وصل إلى 6.3 من أصل 12. شو يعني هن بيقيسوا إنه التعليم بده 12 سنة دراسية، التعليم الأساسي 12 سنة دراسية. بيقيسوا فعالية التعليم بمؤشرات عديدة، منها عدد الأيام الدراسية اللي تسجلت بكل سنة. مثلا نحن صرنا مرقين بحروب وأزمات، مش عم بيروح أيام تعطيل قصري. هديك اليوم سمعت أستاذ عماد الأشقر حكى عنها. راح عنا يمكن صار 300 يوم. هلا بتوصل أرقام مهولة دكتور. بينما المتوسط العالم نحن قد ايه بلبنان عم حكيك بال 2019 هي قبل 2019 قبل الأزمة. يعني قاسوها بال 2019 قبل الأزمة 6.3 من أصل 12. المتوسط العالمي 10.8. يعني احنا فارقين عن المتوسط العالمي 4 درجات كمان. الأزمات بعد 2019 مقدر، هي بعد ما أسوأ، مقدر أن يتراجع مقياس لبنان 3 سنوات إضافية. يعني احنا يمكن نوصل ل3 على 12 فعالية التعليم. فهيدا واحد من أهم الأسباب اللي عم تخلي يصير عندك فقر تعلمي عند الأولاد اللي بعد عم يصيروا إلى حد ما بين قوسين أميين قبل 10 سنين، وعم بيزيد عندك نسبة التسرب. هلا أنا بحب أشرح يعني للأساتذة والباحثين بالتربية كيف بيحسبوها أو بعض المؤشرات على مقياس فعالية التعليم. بيضربوا عدد السنوات الدراسية مثل ما قلت أنا اللي هي 12 سنة بنسبة التحصيل الفعلي. نسبة التحصيل الفعلي منين بيقيسوها؟ مثل ما كنا عم نحكي قبل شوي، من نتائج الدولة بامتحانات بيزا، بيقيسوها من الاختبارات الوطنية نتائج الترمينال والبريفيه، بيقيسوها من معدل التخرج والنجاح بصفوف كافة، بشوفوا قد ايه عم بفوت عندك، قد ايه عم يسقط، قد ايه عم ينجح. وبيقيسوها بنسبة التوظيف مثلا، نسبة التوظيف بتلعب دور. يعني نحن مقبلين عفوا باللغة العربية، مش دايما بتساعدني، مقبلين على أزمة وكارثة تربوية عامة بالبلد، رغم قد ايه بنشوفه انا وياك كمدراء ومشرق مقبلين والله عايشين في واقع. لا نحن ليك اللي قلته انت 100%. انا هيدا كله باك ستيج، يعني منه اذا ما تمعنت فيه
يعني قلت المدير العام عم يحكي فيه للموضوع، بس هل كمان أصحاب المدير العام منه صاحب قرار يفرض على كل مدرسة شو بدها تعمل وكذا وكذا، إلا إذا في منظومة سياسية، مش دفاعا عنه الأستاذ عماد، إلا إذا في منظومة سياسية ومثل ما قلت أنت the system helps him out. بس you can hide through ويضل هيدا الأزمة خلص إن إحنا عم نخرج. يعني بنطلع نحن بهال 40 شاب اللي بتخرجهم المدرسة بالترمينال، بنطلع بهال 200 شاب وصبية اللي بتخرجهم الجامعة، بس how many were left behind؟ هيدا هو السؤال الأساسي. هلا بتذكر مرة بأحد المناهج الأمريكانية رفعوا شعار no child left behind. no child left behind. it's a movement بأمريكا يعني كتير انشهروا فيها وصاروا يحكوا عنها بكل المؤتمرات اللي لهم، وحتى الكتب صارت انه كيف منخلي انه نوصل لمرحلة انه ولا تلميذ يتسرب. وهو المبدأ اللي بنشتغل عليه نحن بسبيشال اديوكيشن، المبدأ الأساسي. نحن ما عندنا سبيشال اديوكيشن يبعد الله، ما حدا بيهتم فيهم وبيعتبرهم. حتى أنا أسست ديبارتمنت من 3 سنين بالمدرسة. I'm working on it very في عندك deep. طلاب؟ Yes, أنا I have a full inclusion نحن عمرنا المبنى without it. أنا full inclusion. I advise you with full inclusion. No need. يعني هيدا المبنى بتاخده for the 10% severe cases. كتير حلو. أنا ما فيني استوعب 10% case، أنا مستوعب 90 صح with full inclusion. بالضبط. Maybe we can talk about this later on. أنا استضفت كمان حبيبة قلبنا دكتور ريماز حرز. استضفتها وقريبا رح اشتغلت انا وياها لتوجه لها تحيه. هلا اشتغلت انا وياها بمؤسسه الصدر. ورح يكون في حلقه تفصيليه عن سبيشال اديوكيشن. لانه مهم. انا بعمل لك فتحت قسم بس بعد ما عمرنا القسم، بس بعد ما فتحناه. it needs persistent work، واكيد يعني بدها فيجن وناس متخصصين. عشان هيك هو دومين بتعرف نحن معظم اللبنانية والعرب بحبوا السهولة، يعني السهل الممتنع بيهر لأنه بده شغل، بينهرب منه هيدا الدومين. دكتور على كل الأحوال نرجع لما كنت عم تحكي عن التسرب عشان ما نروح النقطة اللي هي كتير مهمة. طيب برجع على نفس السؤال اللي بلشنا فيه. المدارس الخاصة كيف بتعلم، والمدارس الرسمية كيف بتعلم كمدارس فرداوية؟ اللي متوحد بكل لبنان هو امتحانات الترمينال. كلهم عارفين شو بدني أعلمه، وعارفين لأنه عارفين الأوتبوت اللي مطلوب. أما ببقية الصفوف، يعني جبت تلميذ من عندك صف رابع ابتدائي جيبوا لعنا على المدرسة واعطيه مسابقة السعي الأول، يحلها يقول لك شو هيدا، بتكون مختلفة. طب ليش؟ طيب فإذا اللي قاسوه على مستوى لبنان، يمكن أنا عم ساهم بنسبة تسرب 1%، لأنه أنا عندي سيستم خاص فيه. أنت عم تساهم بنسبة تسرب 2%. مدرسة ثالثة عم تساهم 98%. فعشان هيك القياس أنا برأيي هو كارثة وطنية أكيد، بس ما إله أسلوب معالجة إلا بتغيير أو تطوير نظام التربوي من جذوره. مش انه والله حطينا مناهج جديد، حطينا اهداف وكفايات والحركه الجديده. وماذا تعني بالتحديد بالنظام؟ هل قصدك الستاندردز اوف كل شيء ويبدا من تدريب المعلمين وتعزيز وضعهم اكيد. يعني الاستاذ ما فيك تطلب منه يعلم ويفرغ وقته لكل هيدا العلم واخر شيء تعطيه $300 مع الشهري. ما بتركب، ما بتزبط. بدك تطلب منه شو الوضع الاساتذه؟ انا بعرف، بس عم اسال كريم. الاستاذ بيقبض مثل الوزير بالدول المحترمه حاله، لانه بيعتبروا انه الاستاذ هو نخبه المجتمع. وحتى كمان ما بيفوت على التعليم الا ليكون خالص ماجستير بالتعليم. انا حطيتها وشفتها انت استاذ محمد. قلت لهم انه بفنلند اللي كمان كانت تجيب مراكز كتير عاليه، هي اهم سيستم اديوكيشن بالعالم 100%. من 1971 بيشترطوا انه الاستاذ لازم يكون معه ماستر تعليمي. تخيل 100%. نحن كنا بعدنا عم نتخانق هون بين بعض بال 1970. نحن عنا بيجي استاذ رياضيات خالص ليسانس رياضيات بحطوا استاذ كتير اشطر مني بالرياضيات، بس كيف بده يعلم الاولاد؟ حدا قال له كيف؟ شو بيبصر؟ تعليم مش تبصير، تعليم ميثودولوجي مبني على 4 سنين جامعة. ما انت شفت كلية التربية 4 سنين بالجامعة بيعلمونا كيف نعلم. وحتى كمان اذا بدك تفوت بالتعليم الابتدائي بدك كتير تفاصيل، بدك تعمل براكتيكوم تدريب، وبدك تاخد ميثودولوجي واستراتيجيز. يعني انت بدك تنزل على الارض والاكويبت،
مش تتعلم بعد شوي تنطر المنسقة بعد 6 أشهر لتعلمك الاستراتيجية الفلانية. انت بكون بتعرفها وناطر المنسقة تقول لك طبقها. طب اذا قالت لك المنسقه باجيال تعمل هيك، المنسقه بسمارت كولج عم تقول لك تعمل نفس الشيء؟ nobody guarantees نحن عندنا anything. بلبنان مجموعه انظمه تعليميه تحت سقف دوله لبنان، مش نظام واحد. كل حدا بيعلم وكلهم صح يمكن يكونوا، بس ما فيك تقول انه التعليم بلبنان كله بيشبه بعضه. بتلاحظ بامتحانات الدوليه مدرسه طلعت علامتها فوق، مدرسه ثانيه علامتها تحت، وضربوا المتوسط. حسب المدرسة. حسب ضربوا المدرسة المتوسط تاع البلد 100%. فهو حسب المدرسة مش حسب، يعني يكاد أنه لا يوجد نظام تعليمي واضح في لبنان نتيجة للممارسة مش نتيجة للتخطيط، ولأنه ما حدا عم ما فينا نقول إلا للأسف. يعني بيجي المفتش تربوي، مع احترامي لهم وكلهم أصدقاء، بيجي المفتش تربوي على المدارس الرسمية، بيفوت أول شيء بيفتح السجل للدوام الحضور والغياب من ماضي من مش ماضي، وبيطلع على موزة المدرسية وبيفل هالقد. وانتبه اسمه شو بشع، مفتش، يعني جاي يفتشك. يعني شوي رجعوا حسنوها وحطوا انه المركز الارشاد والتوجيه، يعني شوي اشلب مثل ما بيقولوا، بس كلمة مفتش يعني جاي يفتش عليك مش حلوة. طيب على الصعيد الفردي، كونه يعني رؤيتك تربوية يعني ما شاء الله، شو هي استراتيجياتك المستقبلية، وخاصة بموضوع ربط التعليم والناتج التعلم اللي عم يطلعوا فيه التلاميذ بسوق العمل؟ ما أصعب السؤال. ايه، ما هو هذا استراتيجي وسؤال استراتيجي بيقولوا. هلا أول شيء أنا عم بعمل شغلة جديدة بالمدرسة هلا. تفضل. وهي صعبة مش سهلة أبدا، وإن شاء الله أقدر أوصلها. إنه أوصل لمرحلة يكون عنده بكرة بعد بكرة امتحان رياضيات أو امتحان علوم أو امتحان تاريخ، ما أضطر أعطيه قبل بيوم فراغ لحتى يدرس الامتحان. يعني يكون جاهز للامتحان بأي وقت كان، اللي هو التعلم اللي هو يكون عنده موجود بالذاكرة طويلة المدى، مش بالذاكرة قصيرة المدى اللي بده يحفظ قبل بيوم لحتى يجي الامتحان. هلا نحن عم نعملها بس مجبر أخاك لا بطل، يعني حتى أنا مضطر كرمال عوض لهم هذا الفاقد التعلمي وفاقد الأيام، عم مضطر أعمل لهم امتحانات من دون تعطيل ومن دون dedicating so much time for studying، يعني بالحد الأدنى من الأهداف مثل ما بيقولوا. أنا بدي أوصل لها عكس اللي عم تقوله. مش عارف، أنا عارف إنه أنا مجبر إنه أعمل هيك كرمال خفف الضياع، بس أنا إذا بنوصل لمرحلة مثل ما عم تفضل حضرتك ما يدرس بتكون بتجنن، يعني ما يضطر يدرس. يعني تخيل هلا أنا إجيت عملت لك امتحان إنجليش، هلا أنت دكتور ديوود I'm ready when you are، يعني وهلا بدنا من الطلاب بدي يعني يكونوا هيك. هي أول شغلة. الشغلة الثانية بس يكون هيك التلميذ، يعني صار مثل ما قلت أنت جاهز. هلا سوق العمل، شو سوق العمل؟ طب هلا اللي بيتخرجوا اللي هن معهم اللي أكتر شيء بنقول يا مهندس يا حكيم، مش هيك مشهور عنا ببيئتنا؟ هيدا النورمز. عم يخلص الحكيم مش عم يشتغل، والمهندس مش عم يلاقي شغل، والمحامي كان في محامي، هلا بطل في محامية بالمرة. المحامي بعطل عنا النظام القضائي من غير شر، مش بحاجة لمحامين. فالمشكلة عنا بلبنان انه الاختصاصات اللي موجودة اللي هي نورم عالمي ما بينطبق على لبنان. عندنا نسبة بطالة مقنعة نحن بلبنان كتير عالية. هلا المستقبل، يعني ديك اليوم كان في عندي بلقاء الأهل أول امبارح، سألوني سؤال ما قدرت جاوب عليه. حتى أقول لك أول شيء بالنسبة للرياضيات، هيك أعطي مثل بسيط، إنه هل أنت مع استخدام الحاسبة بالصف ولا ضده؟ هلا أنا بعتبرها ميديوم. بتجاوب بحسب معرفتك. أنا بجاوب بحسب، لأنه أنا اختصاص رياضيات وبحسب سياسة المدرسة. أنا بقول يجب أن يكون مع المتعلم آلة حاسبة. ليش؟ لأنه حتى يضطر الأستاذ يحط أسئلة تتطلب مهارات تفكير عليا، وبتصير الحاسبة مثل ما قلت أنت ميديوم لحتى تساعده بالكالكوليشن. طيب صح. هيدا كلنا بنعرفها. مش لازم يقضي ساعة قاعد بيحسب نتيجة قادر يطلعها بثواني ويفكر ببروبلم تو سولف مثلا. بيجي بقول لك انا طب بالابتدائي بدي اتعلم كالكوليشن، بقول لك مزبوط، عمل له امتحان كالكوليشن لحال مو فصل بلا إلي حاسبة وحط عليه نسبة 10%، لأنه تعليم الرياضيات مش كالكوليشن، تعليم الرياضيات هو بروبلم سولفينج. طيب السؤال اللي هو ما قدرت اعرف جاوب عليه، طب هلا بوجود التشات جي بي تي او الذكاء الاصطناعي حتى البروبلم سولفينج هذا دور تناق، يعني صار يحل البروبلم. اعطوه امتحان اولمبياد عالم، بتعرف يعني اولمبياد يعني شيء كتير صعب، اخذ 85% تشات جي بي تي. 85 على 100 يعني اخذ. وقد ايه يوجوالي
يوجوال سكور للهيومن بيطلع من الدولة بيطلع واحد اول، يعني كتير صعب شو اسمه الاولمبياد العالم، ايه صعب كتير حله. فاذا صارت التعبير الكتابي بيعمل لك تعبير، هو اصعب شيء. اكيد القواعد والكذا كله بيعملوا بكل يسر، البروبلمز كلهم بيحلوا، الاختبارات بيعمل لك اياهم. طب انت كيف بتعلم هلا بالمدرسة في ظل وجود الذكاء الاصطناعي بأيدي الأولاد؟ شو بتعمل؟ قلت له ما عندي جواب، عن جد ما عندي جواب. ما هو بتعليم الجامعة نحن بعد ما لقينا حلول نموذجية يعني أنا أعطيتها مثل، حاولت أقرب الفكرة لإلي ولإلها لحتى نفكر فيها سوا. من قالك إنه دائما لازم يكون عندنا جواب؟ مرات السؤال اللي بيطرح عندي أنا فضول لحتى أتقصى عن النتيجة أكتر. قلت لما وقت الثورة الصناعية مش اخترعوا الجرار الزراعي، قالوا رح يدمر اليد العامل كله، رح يصير يحل محلهم. صار في ثورة صناعية وتطور العالم كله. هلا يمكن إذا عرفنا نتعامل مع الذكاء الاصطناعي اللي دخل علينا هيك فجأة أو خلصة، يمكن نطور التعليم كله. أنا من هون كان بدي أسألك شو هي المواضيع اللي بتحسها المواضيع البحثية، كونه يعني أنت باحث بالنهاية، اللي لازم ينشغل عليها من يوم مطالع بدومين الاستفادة من الذكاء الاصطناعي في المناهج الدراسية. كيف بنستفيد منه؟ مش بالتعليم يعني روح أنا على أنا كتير بستفيد منه كأستاذ. أعطيك أمثلة بسيطة. مثلا بجيب مسابقة بدي أعمل مثله، بقول له للذكاء الاصطناعي ألف لي نص معتمدا على أسلوب جبران، بيعطيني نص من تأليفه أسلوب، بقول له طلع بهيدي المسابقة وحط أسئلة مثله، فبيحط لي عليها أسئلة، بتطلع مسابقة تحليل جاهزة بحسب النموذج اللي أنا بدي إياه. أنت يا ريت كان حدي وقت أنا شفت الدهشة بعيون هيدي من أكتر من سنة، القصة سنة ونص، بعض المعلمين اللغة العربية أول ما شافوا تشات جي بي تي كيف بيطلع لهم النصوص اندهشوا. لأنه كان مرات الأستاذ يمضي ساعات في سبيل أنه يلاقي نص غير مستخدم أو جديد أو يلبي حاجاته بالمسابقة، أو يلبي حاجاته يحقق المعايير. وعلى سبيل كمان المزح، ما هو حتى هلأ بالتعليم الجامعي الكاونتر، إذا بدي أقول كاونتر AI أو AI تشيكرز ما عم بيكونوا كمان دقيقين. يعني أنا صارت معي last semester انحشرت بالوقت بأسايمنت ريسيرش بيبر، عملت 3/4 يعني الكونتكست تاعها 3/4 كان AI. الأسايمنت التاني I spent like 2 weeks اشتغل عليها، 2 weeks انضربت بالأسايمنت اللي اشتغلت عليها لحالي وحطت لي كومنت انه فيها AI work، حطيتها AI تشيكر، طلع لي AI تشيكر انه هاي الاسايمنت فيها شغل، بينما الاسايمنت اخذت فيها 90 or something اللي انا عاملها بالاي اي. يعني حتى بطل في سوبر اذا بدي اقول فاليديشن، حتى ما في فاليديشن. انا هلا كحدا مطلع وبشتغل وبعلم بعلم وبتعلم باستخدام الاي اي، انا غير مقتنع انه في فاليديشن ميثود بيورلي فاليد 100%. صح انا معك. حتى في شيء اسمه هيومنايز، يعني بتعطي الناس بتقول له حولوا لشيء ببطل ينكشف كمان بالاي اي. هلا مش مهم، انا بديش افكر بالاحتيال، انا بتفكر بسبيل الحكي ما بفكر كيف انه بدي احتال على الاي اي او الاي اي يحتال علي، لحتى لانه الطلاب بيفكروا اصلا اول شغله بتخطر على بالهم انه كيف بنظمت من الامتحان. طيب انا كيف بخلي هالاي اي تول بين ايدين الاولاد وخليهم يتعلم؟ كيف؟ هذا تحدي كبير لازم نفكر فيه، كيف بدنا نستفيد منها من لازم يوصل لمرحله. الاستاذ علي المخرج ديك المره حط لنا ميوزك تراك ذات واز صح احنا اذا غلطان، ميوزك تراك ذات واز فولي composed كل شيء باي اي ان فيو سكندز. سمعني اياها انه بتحس انه باند والله وبدها شهور تحضير وبراكتس وكذا، بتحس انه باند هي دقيقة. يعني يمكن نوصل لمرحلة الولد بلا ما تسمعه غنية تقول له go compose a song using AI, go compose your own song using an AI, go compose your own text وهيدا text explain it to me. يعني instead هلا مثلا instead of producing هلا بلش انت تحكيني عفوا على المقاطعه، عم اعمل كود سويتشنج، عم احكي انجلش. بلش تحكيني انت هلا بلش تحكيني كيفيه الاستفاده من الاي اي بطريقه بالتعلم. هلا بلشت هيك عم تلاقي لي حلول. بدل ما يكتب الناس يطلعوا للناس ويحللوا بالضبط، يشرحوا. يعني بدك تقلب هرم بلوم. يعني بلش بالكرياتيفيتي 100% بلس
الشيء اللي كتير قد ايه نحن عم نتخرج عنا شباب وصبايا من البريفي والترمينال والجامعات برزنتيشن ما بيعرفوا يعملوا مثل الخلق. الغالبية. طيب خليهم يعملوا البرزنتيشن. انا وصلت لمرحله بكورس بعطي كوميونيكيشن سكيلز، اوكي عملوا البرزنتيشن يوزنج اي اي بثواني في سوفت وير اسمه، بس قدموا لي اياه. ما عندي مشكله، ما انا عارفها اي اي، ما مبينه، ما طالعه مع الخمس شباب نفس الشيء. يعني انا عاطيهم البرومبت اللي انا عاطيهم اياه وحطوه بالاي اي وطلع لهم، اسمه جاما يمكن السوفت وير، بيطلع لك الباوربوينت سلايدز كلهم، بس تعالوا اشرحوا لي اياه. يبعت الله. يبعت الله. هيدا ما بيقدر الاي اي يشتغل عنك. اكزاكتلي. بدك تروح تو تيست هيومن سكيلز اند ابيليتيز، يعني انت شو بدك مهارات بالانسان. يعني انا هلا الاي اي بين ايدي هات التليفون كل شيء بدي ابطله، بس كيف بقدم لك اياه هون القوه. فاذا انت برايك، هلا خلينا نطلع بهيك بمثل مقترح او شيء نفكر فيه اكثر، برايك نشتغل على البرزنتيشن سكيلز وعلى البيزك سكيلز، يكون على القليل يا خي هيدا الشخص عنده المهارات الاساسيه وعنده القدره على استخدام جميع التولز اللي موجوده. حتى بعدك عم تقول انت مهيأ بساعه اللي بدنا نعمله امتحان يعملوا امتحان، يكون مهيأ ساعه اللي يطلع انوفيشن جديد، سوفت وير جديد بالاي اي. سوفت وير يمكن يطلع شيء، هلا عم نشغل كتير على الجروك مثلا، انا ماسك عم يشتغل كتير على الجروك اللي يطوروا يتجاوز اذا بدي يسميون المحركات البحث الذكاء الاصطناعي العاديه. طيب يمكن يطلع شيء جديد بكره. يعني انا رفيقي شفت صوره، انت استاذ علي صوره تاع الاي اي شفته؟ الصوره اللي هو اللي بيعمل كليبس، اللي بيعمل افلام. يعني اذا انت عود ساعتين ثلاثه عطيه برومبت، ديتيلد برومبت، اوكي انا شفت نتاج عنه يعني اكثر من مره. اعطيه ديتيلد برومبت، انت بدك تعمل لنفترض دعايه للمدرسه عندك، اوكي قد انت بالتراديشنال شو بتعمل؟ بدك تدق للمخرج يجيب اكيب يصور يعمل يجهز السايت بالاول، سايت كذا. التيكس يمكن مرات $50,000 و$100,000 تتعمل دعايه، صح؟ وقد بتطلع 15 seconds 30 seconds. صوره عطيه البرومبت المضبوطه، زوده بالصور اللي بدك اياها، اذا شيء هيداك بيدمج لك الواقع مع الخيال. حتى يعني في بعد شوي يصور لك المدرسه عندك انها هي coming from the moon مثلا، وبيطلع لك سوبر هاي ديفينيشن رياليستيك دعايه فور يمكن a couple of dollars، شويه دولارات. يعني اللي كنت تعمله بآلاف الدولارات، $100,000 هلا بتعمله إيه لا، عالم الذكاء الاصطناعي عالم انا ليه عم اقول هيدا المثال؟ على فكره بعد نيوبورن كمان الذكاء بعده جديد بقى، من 3 سنين كانش حدا يحكي بالاي اي، وحتى هلا هو هلا بعده عم يحبي. ايه عم يحبي، لانه العالم كيف ايه. هلا انت حكيت ايام الانترنت العالم لم تتقبل الاي اي بشكل كامل، ما نحن في ناس اكاديميين مش متقبلينه، مزبوط ولا لا؟ يعني قد نوصل لمرحله دكتور ما يعود في داعي لابحاث البي اتش دي والماسترز، نوصل لمرحله بعد 5 سنين 10 سنين اللقب اللي عندي اياه انا وياك ما عادش له قيمه خلص. شرقت طلعت روحنا نحن طلعت روحنا. بس الفكره وين؟ انه يمكن يعني الريسيرش اللي كان ياخد سنين لنعمله لنكتبه هو 300 ولا 400 صفحه اللي كتبناهم، ايه اوكي بكره الاي اي بيطلع لك اياهم يعني كبسه زر. شهر شغل يا اخي بدل 5 سنين، لا اقل من شهر. ايه. شهر كتير بيعطيك الريفرنسز اي بي اي وكل شيء توتالي كل شيء. فهل ترى ان انا عارف الجواب، هل ترى ان النظام التعليمي الحالي يهيئ الطلاب للمستقبل؟ ابدا ابدا. جواب واضح. ابدا. ونحن بحاجه لاصلاح جذري مثل حتى نظام التعليم. انا بمدرستي فايد بالاي بي. على فكره انت قلت شغله قبل شوي ما علقنا عليها، انه الاكريديتيشن 10% من المدارس. هلا انا في سؤال كبير، هل كل الاكريديتيشن كومبانيز موثوقين؟ ها سؤال كمان. هلا هذا السؤال اذا انا وياك نطلع بالكاميرا ونساله للي فرض الاكريديتيشنز اللي هو مين؟ الوزاره يعني. مش عارف مين، ما بدي بس انا فت بالاي بي. ليش؟ لانه الاي بي عن جد انا مؤمن فيها ومعادله بكالوريا لبنانيه. بالاي بي نحن عم نعمل كورس اوتلاين هلا للاي بي، وقفنا عند فكره الاي اي. له حق يستعمل التلميذ اي اي ولا ما له حق؟ واذا استعمله باي حدود؟ وكيف بده يقدم الانترنال بيبر والاكسترنال بيبر باستخدام الاي اي؟ في تحدي كبير. فقصه الاي اي عن جد بدها تمعن، وبدها انه المدارس او الدوله على القليله هلا بالمناهج الجديده اللي عم تنعمل انه يكون في
اهتمام مثل ما لما كنا من زمان نفكر بالآلة الحاسبة، أنا صرنا نشوف هلا قصة سخيفة، قصة دخول الآلة الحاسبة من زمان كانت معضلة. كانت معضلة وكان في رفض لها. أنا مرة عملت دورة كيف نستخدم الآلة الحاسبة في الصف، إنه بمعنى إنه كان في رفض لها وعم حاول أقنعهم فيها. فهلا الذكاء الاصطناعي كيف نستخدمه بالصف كبين إيدان الطلاب بعدنا ما حدا فكر فيها. مؤخرا كنت بكورس معين، واحد الاشخاص قال انا هلا وين بشوف وركشوب مكتوب فيه AI بروح، it's the new trend. يعني هلا بس بدك اللي عم يعملوا الوركشوب عن جد عم يحضروها عن جد، مش عم يعملوها تجارية. انه عن جد عم حضر شيء كونتنت مفيد وفي شيء جديد، ولا انه رحت جمعت كم تول AI وعرضتهم على للاسف في البعض المدربين شو بيعملوا؟ بيجيب لك تول من هون تول من هون تول من هون بيحط لك اياهم قدامك. طب ما فيك تقراهم لحالك انت. إذا أردت توجيه رسالة مفتوحة لوزير التربية بلبنان، شو هي أبرز النقاط اللي بتقول له إياها، أو شو بتقول له برسالتك؟ وفيك تاخد راحتك، في استرسل، وفيك تسترسل، وفيك تعمل اللي بدك إياه. أول شيء تطوير المناهج اللبنانية بما يتماشى مع العصر، والابتعاد عن المحسوبيات، والابتعاد عن 6 مكرر. هيدي المشكلة الكبرى، الابتعاد عنها، ويجيب أشخاص عندهم كفاءة لحتى يكتبوا المناهج بما يتناسب مع مصلحة لبنان، مش مع إملاءات خارجية. هي أول شيء على المناهج. اللي أهم من المناهج هي تعزيز المعلم ودور المعلم وتدريبه. لقد يعني أنهك المعلم بهالسنوات الماضية، بده نعطيه قد ما بيستاهل شيء يحفظ كرامته وزيادة، مش إنه يضل عايش على الحفة. وساعتها أطلب منه يجي يعمل دورة، بيجي ركض، بيجي لأنه هو بيستفيد. درب معلمين، المعلمين الجدد يكونوا كلهم خريجي كلية التربية، ويفوتوا على النظام التعليمي يطبقوا المناهج اللي هي عن جد تكون عندها مواصفات انه تسمى مناهج، لأن المناهج في لها مواصفات لحتى تسمى مناهج، ما تكون عبارة عن سكوب اند سيكونس او سلسلة اهداف نسميها مناهج. هيدي يعني هو التنتين، هون نقطتين مش صعبين. المناهج بلشوا فيها، والمناهج اللي عم تنعمل بلبنان على فكرة واعدة، يعني فيها شيء مرتب. اكيد في بعض الانتقادات هون وهون، وانا يمكن عندي بعض الملاحظات، بس بالشكل العام اللي قبلانين قبلانين بالاطار العام اللي لها كتير متقدمه وحلوه، ويعطيهم عاطفه الشباب، يعطيهم العافيه الشباب اللي عم يشتغلوا فيها عن جد عم يتعبوا. عم نسمع كتير في شيء حلو عم ينعمل. بضل عندك الاستاذ وتعزيز دوره وتدريبه. يعني اذا ما تدرب الاستاذ على تعليم هذه المناهج وإلغاء كلمة تفتيش وإعطاء تسمية تانية، لحتى إذا إجا لعندي وما يمارسوا التفتيش، يمارسوا الإرشاد والتوجيه. وحتى الإرشاد، أنا مش كلمة إرشاد معناتها أنا غير راشد وأنت عم ترشدني. شو بدك ننقي؟ نقي كلمة تكون بتليق بأنه أنا أنت الأفندي صاحب الزجل بتلاقي لك شيء كلمة مناسبة، إنه عن جد يكون فاسيليتيتور مثلا إنه يعني كيف يعني يعطوا اسم يتقبلوا اللي أنت جاي لعندي، مش جاي تفتشني ولا جاي ترشدني. يعني أنا مش تحت سن الرشد لحتى ترشدني، وأنا مش حرامي لحتى تفتشني. يحط اسم لائق، ويكون الدور الشخص اللي جاي يكون أول شيء معبي مركزه، وأكيد عنا ثقة فيهم إنه كلهم معبين مركزهم، ويجوا عن جد متفرغين ومش جايين يسجلوا والله قعدنا 6 ساعات ويروحوا على او تكون قايلون المسؤول عنهم عندكم ساعتين بهالمدرسه وساعتين بهالمدرسه، يعني بيكونوا مقسمين لهم وقته. لا يكون عن جد عندهم وقت. ما هن اول شغله بيقولوها بالمؤتمرات انه هيدول مسميهم نحن الجسد التفتيشي او الجهات اللي موكلين منه ما عندهم العديد الكافي. اكثر ما هي بدك تدفع مصاري من هي، ما فيك انت تطور بدون ما تدفع مصاري. وتنقام من ذهنية القيمين انه دايما مطلع فيك انك انت حرامي. لا، بدي احترمك اول شيء لحتى تصير انت عن جد تشتغل من قلبك. انا بقول لك بتروح لهون ساعتين وهون ساعتين لانه انا عارفك اذا ما قلت لك رح تسرق الوقت. ما سرقة الوقت ما هي كمان حرامي اللي بيسرق وقت. فيقيموا من ذهنيتهم انه انا عم بتعامل مع الموظفين اللي عندي انه هودي حرامية الى ان يثبت العكس. لازم الوزارة تغير الشيء، نظرتها للمدارس الخاصة تعطى معها بإيجابية أكتر، ولا حتى المدارس الرسمية. يعني لا بحكي أنا هلا عن تك مثل بسيط، بيقول له مدير المدرسة ما تحط أمين مكتبي،
ليش؟ لأنه هن بفرضيتهم إنه ها أمين المكتبي حاطط أستاذ بيخصه عم يريحوا من التعليم حطوا أمين مكتبي. مرة لغوا الأنشطة من المدارس، مش دايما عم تصير يعني، بس مرات بيروحوا على هالمنحة لأنه خلص أنا عم بتهمك بسرعة بدنا نبلش. بلا كتير مشاريع دكتور طارق بالقطاع الرسمي انلغت بسبب هيدي عقلية التشكيك. انلغت. مرة قالوا بدهم يعملوا community services ويحطوا أساتذة يوجهوا الطلاب يعملوا خدمة اجتماعية وأنشطة، كله بتطلع الفكرة وفجأة بتلاقيها ماتت. ليه ماتت؟ والله لأنه في ذهنية إنه في يعني إنه دايما في تشكيك وفي تخوين وفي عدم ثقة. هلا يمكن يكون بمطارح معينة اللي مسن شيء على الأرض، بس ما فيك تبني دولة بهالذهنية. ما فيك تبني تربية بهالذهنية. كيف واحد عم تتكل عليه ربي لك أولادك ومتهمه حرامي؟ إذا أنا متهمك حرامي ما بأمن عليك تعلم لأولادي. بيركبوش مع بعض، ما بيركبوا. آخر رسالة لك، وجهنا رسالة لوزارة، وجهنا رسالة المناهج والمعلم. بدنا نوجه رسالة للشباب، يعني الفئات الشاب الذين يرغبون في دخول المجال التربوي ومجال التعليم. شو بتقول لهم كحدا قضى عمره بهيدا المجال؟ شو بتقول لهم؟ يعني حدا بريد جديد على التعليم كيف؟ هلا في كتير متخرجين بدهم يفوتوا schools of education، بدهم يفوتوا كليات تربية، شو بتقول لهم؟ جاوبت يعني ما بنصح حدا يفوت على التعليم إذا مش عامل كلية تربية، ويتعب على حاله، يجهز حاله، يتسلح قبل، يعني يتسلح بالمعنى التربوي، يتسلح بالأدوات وبالمهارات اللي بتساعده عن جد إنه يكون أستاذ على قد حاله. لأنه دايما بتصير معك وبتصير معي، دايما الأستاذ أول سنة عم يتعلم بالطلاب بيكون، فأنا بقعد بساعده، بشوف فيه أنا إنه هيدا عنده بوتنشل يكون أستاذ أبضاي، بس أول سنة رح يكون في مشكلة بإدارة الصف عنده. فهيدي لو إنه عامل كلية تربية وعامل براكتيكوم على الأرض ومجرب ومتخطي هيدي مرحلة إدارة الصف اللي هي أساس، بيفوتوا على التعليم هن ومرتاحين. فإذا بيحب يفوتوا على التعليم مهنة كتير محترمة وكتير راقية، بس يفوتوا عن جد مسلحين ويفوتوا قدها. طيب أنا مش عارف شو بدي أقول لك، يعني حلقة كتير غنية. أنا إذا بدي كفي حديث معك ما بنخلص للصبح. يعني عن جد كتير إشياء يعني رائع, رائع دكتور، رائع. طيب عندك شيء بعد حابب تضيفه؟ أنا بدي أشكرك وبدي شد على إيدك وبدي أقول لك كفي بهيدا البودكاست، لأنه عن جد في محتوى يعني كتير من الناس ومن الأهالي إن شاء الله. وكمان إذا بدك لازم تعمل حلقات بتخص الأهالي بكيفية التعامل مع أولادهم. أكيد. يعني مثلا قصة الهومورك، كيف بيتعامل أولادهم مع الهومورك؟ الأهل كيف بيتعامل مع أولادهم بالهومورك؟ طبعا انه واجب وبدهم يخلصوا تا يخلص يرتاح اساس. يعني شو نصيحتك انت لهم؟ يعني اعمل حلقه عن هذا الشيء. وكتير حتى اذا بدك بطبيعه فلسفه الهومورك والدراسات حول الهومورك، واين بعطي هومورك، وكيف لازم يتعاملوا معه، قد ايه كميته ووتيرته، وكيف لازم يتعامل الطلاب معه والاهل معه. هيدا بدها حلقه. صحيح. لانه هيدا خبزنا اليومي نحن. هيدا بدها حلقه. معاناة بكتير مواضيع. أكيد نحن جزء كبير من المشاهدين اللي عم بيكونوا معنا هن أهالي فعلا، وعم يعطونا تغذية راجعة عن البرنامج، وبعتقد أكيد رح يهمهم مواضيع مشابهة مثل اللي ناقشناها اليوم، ومواضيع رح نناقشها لاحقا إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله. يعطيك ألف عافية. وأنا بشكرك على الاستضافة، وإن شاء الله إلنا لقاءات أخرى هون أو خارج هون. أكيد لا يمل. مشاهدينا الكرام، هون وصلنا لحلقتنا ولنهاية حلقتنا مع الدكتور طارق هرموش، مدير عام ثانوية سمارت كوليدج بسور. شكرا لكم ولحسن متابعتكم. انطرونا بحلقات قادمة. إلى اللقاء.